قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم ومكتئب بيتقابل مع دكتورة بتخليه ينسى ذكرياته السيئة واللي بيكتشف انها حبه الأول. فيا ترى هي تعرفه ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ مع مسابقة التنس والطفل المعجزة ده واللي بيتغلب على الأكبر منه في البطولة واللي اسمه لجون، والكل بيستغرب منه عشان هو لوحده أصلا، وبيكون معاه أخوه ليشان اللي بيهتم بيه. واللي بنعرف إن لجون واثق من نفسه جدا وبيروح يلعب وبيكون كويس جدا، ومش بيكون قدامه غير نقطة واحدة بس علشان يفوز ببطولة العالم للناشئين. وبيروح خصم يحدف المضرب في أخوه، بس لجون بيروح يدافع عنه على طول وبيتصاب، بس بيفوز بالبطولة أصلا. وبيقول لما كانش حادف نفسه في اليوم ده ما كانش كل ده حصل، وان الذاكره الوحشه فضلت معاه لغايه دلوقتي وسببت في اعتزاله. فبيعدي الوقت وبيكون كبر وبيشوف اليوم اللي فاز بيه بالبطوله وبيكون حزين وبيركز على عيلته اللي نايمه. فبنروح للدكتوره دي واللي اسمها كيونغ جيون، واللي تتكلم على ممحات الذاكره الوحشه واللي بتخلي الناس يعانوا من الاكتئاب. وبتسمع كلام جون واللي بيعاني منه وهو سكران، وبتكتب كل حاجه بتستنتجها من اللي شايفاه اصلا، وبتكون قاعده جنبه وبتحلل كل حاجه، خصوصا هو بيتكلم مع نادله وبيعرفها انه راح لحفله عشان يعترف بمشاعر الحب الاول، وبيقول عاوز انها تقابله. وبيعرف يونف انه كان بيراقبها لفتره كبيره وعلشان كده بتعرفه في ان عندها صاحب، وبياكل قدامها بطريقه غريبه وبتكون قرفانه منه اصلا، وبتشوف ان في حاجه عند بقها وبيلفت نظرها ليها، بس هو قايم بيقع فوقها وبيرتبكوا جدا من بعض، خصوصا انها كانت خايفه على تركيب السنتها اللي هتعملها قبل الحشو وقبل تقديم العرض الخاص بيها. والحال ان كل شويه يتحرك وبيكون مش عارف يمشي وبيكون يقع فوقها ويوقع اللاب بتاعها، وعلشان كده بتقرر انها تنقذ اللاب اصلا وبتسيبه واقع زي ما هو. وده اللي بيخليه يفتكر حبه الاول من زمان وهو صغير، واللي لسه مش عارف ان كيونغ جيون هي حبيبته اللي من زمان اصلا، ومعاه بالصدفه على نفس الطياره، وبتسيب رقمها علشان لو تعرض لاذى بسببها، وبتمشي على طول. وبيكون لسه مكانه حزين جدا، فبيفتكر الماضي وقت ما كان جون تعبان كتير بعد الاصابه اللي حصلت له، وبيسمع ان اهله بيتكلموا عليه انهم كانوا عايزين يساعدوه ويدربوه على ايد افضل مدرب تنس، بس اصابته الصعبه دي كانت صعبه وهتمنعه، وبيقرر يسيبوه عند جدته علشان هو اهله يهتم باخوه شين عشان يكمل هو التنس. ولما بيسمع ده بيكون رافض وبيروح يجري وراهم عشان هم اتخلوا عنه حاليا، بس معبروش خالص ومش عايزين انهم ياخدوه معاهم. وبيفضل يبكي بشكل كبير وبيتعب من الجري ده لدرجه ان الميداليه بتاعته بتقع في البحيره، لا وكمان هو بيقع وراها ومش بيعرف يعوم اصلا، واللي بتكون انقذته هي كيونغ جيون واللي تخيلها بالفعل. فبنروح لجيون وهي ماشيه وبترتب للميعاد اللي هيحصل، في حين ان اهل شين بيخفوه عشان هو بقى مصنف الاول عالميا في التنس، وبيخلي جون هو اللي يطلع بداله علشان ما فيش حد يتلم حوالين منه. ولما بيكتشفوا ان مش شين بيسيبوه بيهملوه على طول وكل شنطته بتقع، وده في نفس الوقت اللي جون معديه عليه وبتساعده وبتراجعوا عن كل حاجه. وجون بيلاقي ان شين بيقول نفس كلامه اصلا، وحرفيا هي دي حياه جون اللي كان بيتمناها، ولولا ما ساعد اخوه كان زمان هو اللي بداله. فاهله بيمشوا وما بتكون بتلوم على جون واللي بيكونوا ما اهتموش بيه اصلا، وحتى ما لاحظوش وجوده معاهم وعايزين يروح البيت بالتاكسي ده، وده بيضايقه اللي بتشوف ده يا جيون. فبيعدي الوقت مع تقديم جيون للمؤتمر الخاص بقى عن الحيوانات وعن سلوكهم المختلف، واللي بتكون خاصه بالذكريات السيئه وتاثيرها على الاشخاص والحيوانات، وانها بتفضل وبتغير سلوك الشخص ده، واكيد لو مسحها هيكون شخص افضل، وبتوريهم اماكن وجود الذكريات الوحشه في الدماغ. فبنروح لجون اللي بيكون واقف في البرد ومش عارف يروح البيت عشان مش معاه اي حاجه، وبتكون كل حاجه ماشيه معاه بالعكس حرفيا، في حين ان اخوه شين بيكون عايش حياه مرفهه بما ان المصنف الاول عالميا في لعبه التنس. بس انا جون بيوصل وبيلاقي ان محدش مهتم بيه اصلا، وبيلاقي ان امه مش مهتميه بيه خالص، خصوصا انه بيعاني من الاكتئاب، وابوه بيخلي شين يروح ويساعده وبيحاول يتخلص من ده، وبيكون الكل بيتجنبه على طول، وبتكون امه حرفيا حاطه كل حاجه في اوضته ومهملاه علشان هو رجع وعاش معاهم، وبيكون متاثر جدا من ايده دي. فبيعدي الوقت وبيطلع وابوه عاوزه يلبس حاجه كويسه غير الاسمر وبلاش ينحني ويكون كويس ومش عاوزينه يتاسف، وبيكون بيعملوا الطعام عشان خاطر شين بس، وبتهتم بيه كتير وبتكون بتتعامل معاه وشايفاه في ان شين قبل اي حد، اما هو الاخير ومفيش حد معبره، وبتكون بتحط له طعام قليل وبيحاول يبين في انه كويس، بس بتصدمه وبتخلي حتى الكلب قبله كمان ومش بيديله اي طعام خالص، وبيفضل يتخانق مع الكلب كمان للدرجه اللي بيعضه علشان قال عليه انه كلب عادي وكلب هجين وبيتاثر. فبنروح لجيون اللي بتكون بتتكلم مع الدكاتره، بس بتفضل مش عارفه تتكلم اصلا بسبب حشوه سنتها اللي مش موجوده، ولما صاحبها وكراشها تقو بيجي بتبان قدامه من غير سنه وبتمشي وبتطلع بره على طول، وبتروح
تعمل سنتها دي وبتستعد انها تكون كويسه من تاني. فنروح للمجموعه ومديرهم اللي مستني انهم يكونوا واخدين مركز كويس في البحث وبيتفقوا على اللي يعملوه وعايزين يخرجوا. بس جيون بتيجي وعاوزين يركزوا بكره علشان مجهودهم طول السنين اللي فاتت دي ما يروحش على الفاضي، وبتبوظ فرحتهم. ومديرهم شايف انها قاسيه كتير بس تقوم يهنيها، وبيفضل مديرها يتكلم عنها مش بتهتم غير بالعمل وكل امل ان بحثها ده يتقبل علشان ده اللي بتشتغل عليه بقالها سنين. وبتروح تشوف متعلقاتها وبتصدم ان شنطتها اتغيرت مع شخص تاني واللي بتكون خاصه بجون. وبتروح تكلم المطار علشان شنطتها فيها اوراق مهمه ولازم تتقدم بكره ومش عارفه تتصرف ازاي، وبترن عليه بس بيكون مشغول. فبيكون جون بيتكلم مع صاحبه وبيكلمه انه يروح حفل لم الشمل بكره، وبيشجعه انه يروح للبنت الريفيه اللي كانت عند جدته ويعترف بمشاعره لها اصلا ويكون شجاع، وبيكون عاوز ينجح عشان يثق في نفسه عشان الكومبارس مش هيبقى زي الشخصيه الحقيقيه. فبيوصل وبيروح الحمام وبيكون مش عاوز يشوف شين خالص اللي صوره منتشره في كل مكان حوالين منه. وفجاه بتجيله البنت دي وبتفكره في انه عبقري التنس اللي هو شين يعني، بس بتاكد ليه في ان هو جون وبتعرفه انها معجبه بيه علشان بدات التنس بسببه واللي بيكون اسمها تشيتشي اون، وبتعرض له انه يلعب التنس تاني عشان هو كان اول كوري يفوز بمسابقه دوليه والميداليه بتاعته اللي ضيعها من زمان اصلا. بس الراجل ده بيجي وبياخدها من قدامه على طول، وده بيحبط جون عشان الكل بيحاول يبعد عنه عشان يعتبر فاشل قدامهم اصلا. وفجاه شين بيجي وبيحاول يستفزه وبيخليه يجيب له مشروب بارد وبيشغله عنده وبيعمل ده بالفعل. بس هنا جون بتكلمه وبتكون عايزاه حاجتها واللي بيقرر انها تبعت عنوانها ليه ويبعتها ليها بعد كده، وبيقفل في وشها وبتفكر في انه مشغول ومش بيعبرها خالص. فبيوصل وبيكون الكل مش طايقه ما عدا تشاون اللي بتكون مبسوطه بيه جدا، وبيخليه يروح يعمل نسخه الارقام دي واللي بيلاقي في ان كتله عضلاتها كويسه بس نبضات قلبها مش كويسه، ولا ده يكون عشان جرحت رجليها ومن هنا بتتاثر. ومديره بيجي يزعق فيه وبيرمي الورق في وشه وبيكون حرفيا بيعمل مشاكل على طول، وده بيأثر فيه جدا وبيكون مش عارف يعيش بعد ما حياته اتدمرت، وبيمشي ومش قادر يعمل اي حاجه ومش قادر يمشي حتى ومش حاسس بنفسه حرفيا. فجيون بتفضل تبعت رسائل لجون سواء كانت تهديد او توسل، وبتفضل مستنيه جون يرن عليها وبتفضل سرحانه بشكل كبير وحتى وهي مع مرضاها وحاسه بالتوتر، وبتشرح ليه اللي بيحصل واللي بيكون خايف هو كمان ومش قادر يمشي من التوتر. وبتقرر تفضل ترن على جون فتره كبيره بس بيكون فونه مغلق، وبتفكر في انه نصاب وبيحاول بقى الاوراق دي المختبر تاني، بس بيجي لها فون في ان في مرض سابق للدكتور هان بيعاني من ايده بس هان مش موجود، وبيفضل يعاني وبيفضل عاوز مسكن وخلاص رغم انها عايزه تشوف وتعمل اشعه، وبيفضل يزعق فيها اصلا وعاوز علاج وخلاص، وبيرفض العلاج النفسي عشان ما عملش معاه اي نتيجه. وبتقرر انها تديله مخدر وبتقرصه في ايده اكتر عشان يحس، وبيعرفها في انه جرب كل حاجه لمده 10 سنين ومفيش حاجه اثرت معاه، وبيعرفها في انه مش عارف يتخلص من الذكريات الوحشه دي وهيكون ممتن ليها لو عرفت تخلصوا منها. وبيجي يمشي عشان مفيش حاجه بقت بتاثر فيه حاليا، وبتعرفه في انه لسه برضه مش عارف يقابل حبه الاول، وبيلاقي انها عايزه تغير ذكرياته الوحشه لذكريات تانية كويسه. وبيمشي فانا بتشوف اسمه وان ده الشخص اللي اتبدل معاه حاجتها اصلا، وبتقرر تطلع تجري عشان تلحقه على طول. فنروح لجون اللي بيكون بيشرب هو مع صاحبه اللي بيحاول يقنعه يروح الحفله عشان يتقابل معاها عشان ما عندوش ثقه في نفسه خالص وخايف يجرب حاجه جديده عليه احسن يتاثر منها. بس جون بيكون كاره نفسه بسبب الحاله اللي هو فيها دي ومش عاوز البنت اللي حباها تشوفه في الحاله دي اصلا. فبيمشوا جون بتتكلم معاه عن الالم اللي بيعاني منه وعايزه انها تساعده على نسيان ذكرياته الوحشه دي، وده كله وماشي حزين. فبيعدي الوقت وهي بتكون بتعمل تجاربها وجون بيبعت لها انه هيجي لها بكره بالفعل. فبيعدي اليوم عشان اللي بيشوف دعوه الحفل وبيحسدوا عليها، بس هنا جون بيروح للمشفى وبيرن على جيون واللي بتكون مع مديرها وبيعرفها باللي هتعمله، في حين ان شين بيكون راح للمشفى اصلا علشان يبقى بيتعالج نفسه برضه، بس بيشوف تقرير محو الذكريات السيئه واللي بيقرر انه يفكر فيه علشان هما بيخدعوا الدماغ مش بيمحوها خالص. فبيعدي الوقت وبيحضروا الفيران المهمه واللي بيكون هيهرب ويقع منهم، وبتقرر تروح وتدور عليه في المشفى والكل بيخاف منه اصلا عشان ده اختبارهم، وبتحاول تمسكه مع هان ويو، وده وصل طبعا من شين اللي بيحضر، وبتترجى الفار انهم يمسكوه بس بيطلع وجون بالعربيه بيدوسوا وبيكون بيعمل مشاكل وهي بتحزن وبيبرر ان ده مش غلطه اصلا، وهي هنا بتتعصب عليه علشان ده كان عليه كل تجاربها وضحى بحياته بسبب حد تاني، وبيفكر في ان الفار اهم منه
منه وبتروح تجرح اكتر عشان محدش يعبره، وبيحزن كتير وبيبكي، وشين بيشوف ده فبيعدي الوقت والكل منتظر الفار ووصول جيوم، وبيعرفوا بيكونوا مش عارفين يعملوا ده، وبتعرفهم باللي حصل وعايزه فرصه تانية بعد 100 يوم، وعايزه تعمل ده على انسان مش مجرد فار. فانا جون بيكون حزين وبيفتكر كلام جيون كل شويه وسط معجبين اخوه شين، وبيمشي وبيروح وهو حزين في حياته جدا، وده وسط كلام جيون في ان الذكريات الوحشه مش بتتنسى، وشين بيرفض تجديد عقده مع الوكاله. بس يوم بتكمل في ان التجربه هتتم على شخص يأس من حياته، وبتروح بتفكر في قرارهم هيكون ايه. في المقابل جون قرر في انه ينتحر اصلا وبيروح المشفى، وجيون بتشوفه وده بيأثر في شين ومش عارف يتصرف ازاي، وبيروح يهديه شويه فبيعملوا الجراحه لجون، وجيون بتفتكر كلامها ليه وبتفكر في ان ده بسببها، وبيتابعوا دماغه واللي بيفتكر وبيخفي كل الاحداث الوحشه اللي حصلت ليه اصلا، وبيكون بيعملوا ده وبيجربوا على التجربه، وبيفتح عينه وبيشوفها قدامه بشكلها الصغير وهي بتستغرب جدا. فبيعدي الوقت مع جون اللي بيفوق فجأة ويبين عليه انه بقى شخص تاني خالص، بس انا جون بتيجي وبتستغرب انه فاق خلاص وعايزه تعرف هو فاكر ايه، ولما بتشوف انه يتعرف عليها ولا لا بيلمسها وبيقرر انه يحضنها علشان اخيرا يتقابلوا بما انها حبه الاول، وبتتصدم جدا من ده وبتبعد عنه ولسه عايزه تعرف اللي حصل. بس ان ابودو وام جيسان بيتصدموا وعايزين يعرفوا ويعرفهم ولا لا، فبيروح يفحصوه وبيعملوا رنين وبيلاقوا ان ذاكره الذكريات القديمه توقفت على طول، وجيون بتفضل تشوف انها اكيد مش حبه الاول، وبتفكر في ان جايز يكون في اثار جانبيه، ومدير هام بيكون مبسوط كتير ان تجربتهم نجحت وانه يعرف الكل، بس بتوقفه لغايه ما تشوف ده بنفسها، وبتكون خايفه ليكون في حاجه مش طبيعيه اصلا. فبيعدي الوقت وكل عيلته واصحابه بنغ بيطمنوا عليه وبيسالوا عن اسمه وعن اذا فاكر هما مين ولا لا، وعلشان كده بيتريق عليهم وبيهزر بشكل كبير، وشين بيلاقي في ان شخصيته اتغيرت وبقى غريب ومهتم بنفسه حرفيا ومش عارفين هو بيتصرف ازاي، وبيروح يشوف شكله وبيقول عليه في انه وشه كويس وما حصلش في اي حاجه، وبنغ بيرحب بيه انه بقى صاحبه خلاص. فشين بيكون عاوز يعرف امتى كانت اخر ذكرياته، وبيلاقي في ان الذكريات الوحشه اتشالت خلاص وعاوزهم يبعدوا عشان ده اثار الحادث، وبيرفضوا يعرفوه في انه انتحر وانه وقع من على السلم مش اكتر. فهم بيمشي وبيتكلم مع دكتور هونغ عن اللي وصلوا له في مركز الابحاث ومستني جائزه نوبل على اللي حصل ده بقى، وفرحان كتير وشايف ان مركز الابحاث كويس رغم انه كان هيقفله، والحال ان جيون بتروح تدور في ذكرياته عن حبه الاول اللي كان هيقابلها واللي بيفكر انها حبه الاول اصلا، وبتروح تتابعه وبيشوفها ومش عايزاه يشوفها وسط وجود ناس اصلا. فاهله بيتكلموا مع هان عن ان الذكريات الكتيره اللي اتشالت كانت وحشه اصلا، وعاوز يعرف لو في بنت حباه ولا لا، ولسه مش عارفين يحصل اثار جانبيه ولا لا، وان شين هو اللي قرر انهم يعملوا ده ليه ويتحمل كل حاجه. وبيوروه نتائج اختبار النهارده وان جون اكنه اتولد من جديد بدون ذكريات وحشه، وبالفعل بيكون في مزاج رايق اصلا ومش عايز اي حاجه تعكر مزاجه خالص، وطبعا مش فاكر كل الحاجات الوحشه اللي كانت معاه. وفجاه بتجيله يو عشان تقيس وظايف جسمه وبتلاقي انه بيستمتع عادي، فبيطلع بيروح يعبر عن حبه لكل اللي بيقابلهم، وفي وسط ما جون بتستغرب الناس ازاي تكون حبه الاول وبيشدها، وبتعرف انها مش حبه الاول اكيد، هو بيفضل عاوز يشوف هي ازاي مش عارفاه من زمان، وبيسكتها لما بيسمع صوت بنت بتتكلم مع شخص عن احتياجاتها المساج، وبتفضل تتكلم مع حبيبها وبتحب فيه كتير، وكل ده ومرتبك من كلامها اصلا، وعلشان كده جون بتوقفه قبل ما تفتح الباب، وبيكون رافض انها تفتحه، بس جون بتقرر انها تفتحه ويطلعوا بغض النظر عن كلام الناس لو شافوهم لوحدهم، لغايه ما بيجي تقو اللي مش عايزاه يفتح الباب، وبتشوف ان ايده لسه زي ما هي، وبكده التجربه محققتش نجاح كامل، وبيفضلوا يخططوا ازاي يطلعوا من هنا او يقفلوا الباب من غير ما حد يشوفهم، وبيتجادلوا سوا وبيعرفوا انها ايوه بيحبها بس اكيد بيحب نفسه اكتر، وبيخططوا على مين اللي يفتح الباب، وبتقرر تطلع لما بتكون تفتح الباب اصلا، وبتروح تخفيه وبتخليهم يعملوا حاجات كتيره علشان جون يعرف يطلع وياخد راحته، وبالفعل بيكون متخفي وبيقرر يطلع. فبنروح لصن اللي عايز عشان يروح يتدرب عشان المنافسه الجايه، وده عاوزه يرتاح شويه وبلاش يضغط عليه، بس كلام صن هو اللي بيمشي في النهايه، وبتقرر تروح تسال عن جون واللي بتصدموا انه مش في السرير بتاعه، فهنا جون بتكون مع المريض بتاعها واللي بيكون منعاني من اكتئاب وتوتر كبير، وبتعرفوا ازاي يتصرف ويتعامل بصوره طبيعيه، بس بيجي رساله ان في مريض هرب واللي بيكون هو جون، وعلشان كده المريض بيقتنع بكلامها وبيمشي، وحرفيا بتكون هي اللي عايزه تتخلص من التوتر ده، فجون بتفكر في انه شاف ده علشان هي لمسته واتلعبت في
ذكرياته وما تعرفش انها البنت اللي ساعدته في طفولته. فجون بيكون قاعد وبيفتكر وقت ما فاز بالبطوله وكان فرحان بشكل كبير هو مع اخوه، وان الكل كان بيتقرب منه وبيديله هدايا وقت المرات الكتيره اللي فاز فيها، بس بعد كده بتختفي ومش عارف امتى هترجع له ذكرياته من تاني. بس قرر يستمتع بحياته حاليا، فبيقوم يشوف الملابس اللي عنده واللي بتكون من ملابس اخوه شين، وبيختار اللي عاوزه ولسه ما يعرفش في انه كان مهمش في البيت ده، وبيتجادل مع الكلب كعادته. واللي هنا شين بيوصل والكلب بيجري عليه وبيروح يشوف ان جون بيشوف المضارب المختلفه واللي بيبكي لما بيشوفها. بس هنا شين بيروح له وبيكون داخل البيت وكلمه سر عن طريق هويته، وشايف ان ده اكيد مش اوضته، وعلشان كده شين بيخبي كل حاجه موجوده وبيقول في ان ده اوضته، وبينسب كل ملابسه له حرفيا، ومش عارف ليه جون متضايق من الكلب كده. فهنا سان بتكون متضايقه من اللي حصل لجون، بس دو بيعرفها في انه بقى احسن ولازم يهتموا بيه علشان كانوا مهمشينه في البيت. وبيدخلوا بيتفاجئوا في انه بقى وسيم كده وبيهتم بنفسه علشان هو مشي من المشفى من غير ما حد يعرف، وازاي يمشي كده فجاه. بس بيعرفها في انه كان عاوز يرجع بسرعه، وبينكره في انه انتحر، وبيخلي شين يعمل له قهوه وعاوز يعرف وليه بطل تنس علشان لما بيشوف المضرب بيتاثر وكل واحد بيكون بيتهرب من التاني. وسام بتعرفه انه اعتزل علشان عاوز يشتغل في الشركه ويديرها، وبتوري له وكاله شين. بس دو بيشوف ملابسه وبيلاقي انها خاصه ببنت واللي هي بتاعت جيون اصلا، وبيرفض يوروا له اي حاجه. ومن هنا جون بيمشي وهو مبسوط كتير بحياته، وبيروح يفكر يركب عربيه ايه، وبيتكلم معاهم وهما مصدومين منه ومن تصرفاته ده حرفيا. فجيون بتروح لهان وبتعرفه في ان في غلط حصل، وجون مفكر في انه حبه الاول، وبيكون هيتجنن عشان مش عارف يحله ده، خصوصا انه كان مكتئب على طول وبيقول كل حياته الوحشه ده على طول. وهو هنا بيروح يسمع هان وهو بيتكلم، بس سونغ بتنادى عليه وهان بيفضل يتكلم وعايزين يعرفوا انه ازاي يحلوا الخطأ اللي حصل ده، ولسه مش عارفين ايه سبب المشكله ولازم هي تهتم بيه بما انه كان متابعها من 10 سنين. فبيروحوا بتهتم بيه وبتعرفه انه بلاش يمشي من غير موافقتها حاليا، وبتشيل الجرح اللي في راسه وعايزاه يسمع كلام جيون علشان هي المسؤوله عنه. فبيعدي الوقت مع جيون اللي بتفتكر موجهتها ليه في انه يقابل حبه الاول ازاي وهو كده، ورغبته انه يشيل كل الذكريات الوحشه اصلا، ومستغربه في انه كان عايز يشيل ذكرى حبه. وفجاه امها بترن عليها ومستغربه انها ازاي في العمل كل الفتره دي، وبتفكر في انها عايزاه ترتبط بقى وتشوف راجل احسن علشان يشبهها في كل حاجه في جسمها. وفجاه بتلاقي جون قدامها واللي بتقفل مع امها بيضحك عليها، وبيروح يتكلم على امها انها حماته، وبتنكر انها مش حبه الاول، بس هو بيكون عاوز يتقرب منها، وبيترجم كل المساعدات بتاعتها ليه انها اعجاب، وبيجيب لها مشروب وبيعرفها في انها ازاي مش فاكراه، وحتى لو مش فاكراه فهو فاكرها. وبيفتكر كلامه زمان وقت ما كان بيقول عن حبيبته ان حتى لو حصل حاجه فيفضل فاكرها على طول، وبتتخيل ان بيقول ده ليها، وبتلاقي ان الكل بيتهجم عليها لو التجربه دي فشلت، وبتكون بتحلم وبتقوم الكابوس اللي حصل ده. فبيعدي اليوم مع معجبين شين اللي بيروح يصور اعلان هو واون، وبيكون الكل معجب بيه، بس بتكون بتشرب كتير وقت التصوير وعايزه تعرف لو جون وصل ولا لا، وبتتضايق من وجود هونغ اللي بيكون شين مش طايقه اصلا، وبيفكر في انه عاوز يسيبه عشان كلامه الوحش مع جون. وهونغ بيعرفها في ان جون مريض وبتخاف كتير، وعلشان كده بتقرر تروح المشفى، واللي بيلاقيها جنبها على طول وبتفرح. فانا بيروح شين لجيون وبتخاف عندها ومش عاوز يطلع خالص، بس بيكون بيهرب من المعجبه دي اللي بتروح تمسكه في مكتب جيون. وسونغ بتيجي عشان تهدي الوضع وبتروح تمسك ايده وهي فرحانه كتير بيه، وحرفيا بتكون مخليه مرتبك جدا. في المقابل جون بيكون مع اون وبيعرف انها معجبه بيه وبتقول عن حاجات زمان وانه شاف بياناتها، وبيروح يعرفها حاجات كتير عن التنس، وبيبدا يتكلم عن نفسه كتير، بس هنا بتروح تمضي للمعجبين وبتديله مضرب تنس، واللي لما بيشوفه بيركز فيه ومش بيسمع كلامها خالص، ولما بتفكره بالميداليه اللي وقعت منه بيفتكر كل حاجه زمان والاحداث اللي حصلت ليه، وبيتعب كتير وبيكون مش قادر يتمالك نفسه. فبونغي بيتقابل معاها وبيعرفها نروح الحفل، وشاف البنت اللي حطت الميداليه واللي فتحت عينه من تاني، وقرر يروح ويشوفها، وبيلاقي انها مع راجل تاني، وكلم بنغ بونغ انه لقاها بس راحت لحد تاني وكانت مع شين، ووقتها بقى حبه الاول ذكرى وحشه، وعلشان كانت مسحت فبتروح تتابعه وصان عنده، ومستغربه انها مش بتبكي علشان ما كانتش مهتميه بيه وما بكتش عليه وهو صغير وبيجري وراها، ومش عايزه تنهار قدام اطفالها علشان ما بقوش زيها، وده بما انها كانت رياضيه. بس في يوم جون قال لها وهي بتهتم بشين ومهملينه خالص، وبتعرف ان كل حاجه هم فيه فضل شين ولازم يدعموه، وبيرفض حد ياخد طعامه، وبيعرفها في ان برضه ابنها فازاي بيعملوه كده، ولغي شخصيته على مدار السنين ومحدش مهتم غير بشين، وكان بيدافع عنه على طول وكل حاجه اتاخدت منه، وكان بيتمنى ازاله كل الذكريات الوحشه دي ومش هيعيش كده تاني. وبيمشي وحزين كتير، وشافت وقتها انها ام وحشه، وفرحت شين هتعيش كأم كويسه ليه من تاني، وبتبكي كتير. فجيون بتفتكر كل اللي حصل وقت ما شافت انه حبه الاول وحلم بيها، وبتكون محتاره كتير
كتير وبتقرر تساعده، في حين ان شين بيتمرن وجون بيفوق هنا وبيجري من ذكرياته الوحشه دي وبيقرر ياخد المضرب ومش عارف هو كده ليه وبيحزن، وبيشوف جون وبتروح له وبيعرفه انه افتقد لعبه التنس من زمان وعايز يعمل ده من تاني سواء الحب او لعبه التنس، وبيمسك الكوره عشان يحميها بايده اليمين وهي بتتصدم كتير وبتكون فاكره انها تقدر تعالجه وبتقول انها حبه الاول، وقتها عرفت ان الغرور سبب كل حاجه وحشه وهو بيفرح كتير من ده وبيركزوا ببعض كتير. وجيون اللي بتكون قاعده وسامعه الكل بيتكلم عن شطارتها في العمل، بس هنا بيجي لها جون وبيقدم لها الورد وبتكون بتتخيله في كل مكان بتروح فيه واللي بيكون شايفها حبه القديم اصلا وبيكون معاه على طول ورجع سعيد من تاني زي الاول، وده علشان جون جنبه وانه حبه الاول وبيفضل مبسوط بالشعور ده كتير وهي مش قادره تستحمل ده اصلا عشان بيكون زي الاطفال حرفيا. فبيعدي الوقت مع جيون اللي بتكون شغاله وما بترن عليها بس بتقفل، وان بيجي لها وبيكون فرحان ان البحث نجح بشكل كبير، بس هي بتقرر انها تصلح اللي عملته بما ان جون حالة عندها وناويه تتقرب منه بما انه مريض بس مش اكتر. ولما بيروح لاوضه جون بيعرف اهله ان دي حبه الاول ودوسان مبسوطين جدا بيها وبيفضلوا يسالوا فيها عن حاجات مختلفه وانها بتعيش مع امها واخوها وشايفين في ان جون بيحبها كتير وبتكون مش عارفه ازاي تقابله، وده هم عندهم 13 سنه الا سام بتفضل تسال فيها حاجات كتيره وعن المكان اللي اتقابلوا فيه وبتحاول تضيع الكلام عشان هم حاليا مش الحب الاول، فبيقول لها في ان هي اللي انقذته من الغرق من زمان في الريف، وده بيصدم كل الموجودين وشايفين في انها انقذته وبيشكروها على عملته اصلا وشايفين في انها كويسه كتير، بس هي انا عرفت ان دور الحب الاول ما كانش سهل خالص وبتقرر تروح وعايزه تصلح اللي عملته ومستنيه وصول جون اللي فجاه بيجي ومتأنق بشكل كبير والكل بيبص عليه بما انه وسيم جدا، وبتقول ان ما يتقدمش ليها او يعمل اي حاجه بما ان في حاجات كتيره بتدل على كده ومش عايزاه يعمل ده خالص، ولما بيجي يعملها بتعرف ان عندها صاحب ولازم ما تعملش معاها كده اصلا علشان هي دكتوره، بس مش بيصدقها علشان هي جميله وما كانش عندها اي وقت فراغ خالص، والكل قال ان ما كانش له علاقه من بعض، فبتتضايق وبتعرف انها في علاقه معاه سري واللي بتحبه هو شخص في المشفى اصلا، وفجاه بيشوف تي او بيفكر في ان هو ده، فبيروح لصاحبه اللي بيعرفه ان لقى حبه الاول واللي كانت دكتوره، وطبعا مش بيعرفوا اللي عارفه وانها كانت مع شين وبيعرفوا ان حاسس انها مش كويسه، ومن هنا بيشوفها مع تي او بيكون متضايق وبيغير ومش عايزه تكون معاه خالص وبيروح يطلع غضبه في التمرين وبيفضل متابعها ومش عارف هم راحوا فين، فبنروح لشين اللي بيحضر في قسم الشرطه وبيروح يمشي الاشخاص اللي متابعينه وبيعرفوا ان هو اللي انتحر وهو اللي بلغ عنه، وبيفتكر وقت موجته لامه بسبب تفضيلها لشين على طول وبيعرف ان عمرها ما كانت امه اصلا، وقتها وراح وراه بعد ما هرب وفكر في انه يكون كويس لو بقى لوحده، بس هو ماشي بيسمع ان صوت حد وقع في المياه وانتحر، وقتها نزل على طول واتصل بالشرطه وانه انقذه قبل وصول المسعفين، وبيفضل يقول كل حاجه حصلت وان اللي انقذه وشايف انه مستحيل يكون شخص انتقذ في الفتره القصيره دي اصلا، وبيكون مرتبك كتير ومن الواضح ان شين وراه حاجه، وفجاه هونغ بيجي بصفه المحامي ورئيس وكالته وبيروح يكلم الشرطي علشان ما يقولش ده لاي حاجه على طول ولا يعرف الكل عشان ما يحصلش مشاكل، بس ان هونغ بيكون عامل كده عشان يجدد التعاقد معاه، ومن الواضح انه يعرف حاجه عنه ومن الواضح انه متورط في اللي حصل لاخوه جون واستنتبت الشخص المجهول ده ليه، فبنروح لجيون اللي بتكون مع هان ومش عايزه تعرف تيو باي حاجه من اللي بيحصل في التجارب على جون، واللي بيكون معاه بيتكلم على عملته وانها مسيت انها حبه الاول عشان تعرف تعالجه ومبسوط بيها كتير، واللي بيشوف ده هو جون هما بيتكلموا على اللي بتعمله وان معاه تمثال برج ايفل وبيكون معاه نسخ متطابقه، وفجاه بيتضرب بواسطه جون وهي بتشوف ده بتتضايق طبعا، فبيعدي الوقت مع الطعام الكتير اللي جون طلبه واللي بيروح يقعد جنب جيون وهي بتاكل مع تيو وبيفضل يغرم بالطعام اللي موجود واللي بيعجب كل الموجودين اصلا، واللي انا جيون مش بتتاثر بس تيو بيروح ياكل معاه على طول وبيتخلى عن جيون على طول وبيفضل معجب بالطعام بل بيدعي انها تاكل معاهم كمان، بس هي بترفض وبتمشي وعلشان كده جون بيقرر يروح وراها، ولما بتتاذى بيهتم بيها على طول ومش عارف اي حاجه، في حين ان تيو مش بيهتم بيها وعايزه تجيب له قهوه كمان وبيمشي، فهو بيفضل مستغرب انها بتحب واحد زيه كده وبيتحدوا بعض على مين اللي هيخلي التاني يحب اصلا، وبتروح تتكلم على انها صعب انها تمثل انها حبه الاول وبتقول انه مش بيعرف يعوم وكان هيغرق من زمان فاللي انتحر في المياه دي، فبنروح لشين هو بيتدرب وبيكون بقى تعبان كتير وصام بتروح وعايزاه يفوق للتدريب ده بشكل اكبر، ولما بيخلص بيروح يستريح على طول، فهونغ بيجي وبتكون صام مش طايقاه علشان يروح معاه لقسم الشرطه وعلشان كده بيطمنها انه مش هيعملوا اي حاجه وده بيهديهم هما الاثنين اصلا، بس شين بيكون بيمضي على الكرات دي عشان يروح المدرسه ويوزعها على الطلاب، وصام بتكون مش عايزاه يعمل ده وبتضرب دو عشان دي فكرته وبتكون متضايقه علشان يلعب مباراه بكره، فازاي يكون كده خصوصا ان جدوله في حاجات كتيره جدا ولازم انه يعملها، وفي وسط ما بتزعق هونغ بيمشي على طول وعلشان كده بيزعق فيها علشان ازاي تتعامل معاه كده وتضربه بايدها
سهله زي الشاكوش دي، وعلشان كده شين بيسلك بينهم وبيقرر يعمل اللي صنع عايزاه وبيطمنها عليه، وعلشان كده بتوافق وبتفرح وهي بتتاسف لدوع على ضربها ده واللي بيكون واخد على خاطره قوي، وعلشان كده بتقرر تروح تحضنه زي الاطفال. فبنروح لبونغ اللي بيكون مع الاطفال وبيعرفهم في انه كان رياضي زي شين من زمان، واللي هنا بيقرر ان يخليه يشوفه اصلا. واللي هنا جون بيوصل لمقر الشرطه وبيكون بيتعامل بشكل كويس جدا وبيروح يسلم على الاشخاص وبيروح يعرف الكل انه هنا بما ان ده المكان اللي اشتغل فيه، وبيدخل على هونغ وقت الاجتماع وبيستغرب منه جدا وبيرفع رجله قدامه، بس جون بيروح يربط رجله الاتنين ببعض، وعلشان كده بيعرفوا ان شين قال انه مريض، وعلشان كده جون بيكون عاوز يهتم بيه عشان يدي مرته للشركه دي. وهونغ بيقول له ان لو فاز بعقد تشيون هيخليه يشتغل في الشركه دي على طول، وعلشان كده جون بيروح وبيكون حاسس ان في بينهم حاجه مش كويسه ومش بيحبه اصلا. ومن هنا سونغ بتروح تشوفه ومش بتلاقيه وبتحزن جدا، بس جون بيظهر وبيعرفها في انه نفذ اللي هي عايزاه وبيتعامل معاها بشكل كويس، وبيكون عاوز يعرف لو تقوم مصاحب ولا لا، وبيشوف ميداليه برج ايفل اللي اشتراها للكل وقت ما كان في باريس، وده علشان هو بخيل مش بيعرف يدي اي حاجه بسهوله كده. فهنا جون بتتكلم مع هان عن الاثار الجانبيه اللي لما تختفي هينتهي دور حبها الاول، وبتشوف الميداليه وبتخاف من عربيه شين الكبيره دي واللي هنا بيجي عشان محدش يشوفه، وبتكون لسه متعرفش ان شين هو اخو جون. ولما بتحدف له الكرات دي بيقع منه بقى الكرات اصلا، وعلشان تمنعه بتنام على الارض، وده علشان توقفها هو بيروح يجمع بقى الكرات، والكل بيشوفه وهي نايمه كده ومش عايز اي حد يشوفها. وسونغ عايزاها تروح وتشوف المرضى اللي موجودين اصلا، وبيروح يحط الكرات في الشنطه بما فيها الميداليه بتاعتها. فبنروح لشين اللي بيكون مستعجل ومش عارف يجيب الكرات ده اصلا، وكل ده طلاب بونغ مستنيين وصوله، بس هنا بيكون وصل عند جيون وبيروح يجيب لها مشروب بس هي بترفضه، وبيكون هو المريض اللي هتشوفه اصلا وعايزه تكتب له علاج عشان يروح المدرسه، وبيكون متوتر جدا من اللي هيروحه خصوصا ان عنده وسواس، وعلشان كده بتكون عايزاه يفكر في نفسه بما ان ده حياته وبتاثر فيه وبيقرر يمشي، بس بيروح يربط نفسه بوسواس معين. فجون بيتابع تيو وبيلاقي في سونغ صاحبته وبيلمسها كتير وهما ماشيين ومستغرب منه اصلا، بس نشان بيوصل المدرسه بالليل ومش بيلاقي اي حد وبيزعل. فجون بيروح لجيون وهي بتنام على نفسها من كتر العمل ومش عارف هي بتشتغل كده لغايه ما بتنهار، ولما بتكون تتاذى بيحميها وبيركز فيها عشان هي جميله جدا، واما بيكون هيبوسها بيرجع في كلامه وعاوز يبوسها ومش عاوز، وبيشوف مذكره ممحات الذاكره وعلشان كده بتفوق على طول وبيرتبكوا من بعض. فبيعدي الوقت وبيروحوا يلعبوا على مين اللي هيدخل، وبالفعل بيروح يتكلم معاها وبيخرجوا وبيتكلم عن حبها للرجاله ونوعيه الرجاله اللي بتحبهم اصلا وعايزه تتكلم عن نفسها، وعلشان كده بتوري له كلامها بينها وبين تيو. ومن هنا بيقول بايه اللي حسيته وقت ما انقذته في المياه وانها اللي حولت ذكرياته الوحشه الحلوه، وعلشان كده ما عادتش في الماضي وبقت في الحاضر، وبيأثر فيها وبتاكل وبيعرفها في ان هيخلي انا تطلع حب ليه قريب اصلا. فبتمشي وبتروح البيت وهي بتفكر في اللي حصل. فبيعدي اليوم مع فوقان جيون وبتفكر في انها مع عيون اخوها، بس بتلاقي البنت دي وبتتصدم منها. فما بتعرفها في ان اسمها سانيان وكانت صاحبتها من وهي صغيره ورجعت من ايطاليا وهتفضل شهر في كوريا بيتهم ده وحابه الوضع كتير، ويوم بيكون بيحبها وبياكل وكلهم حابينها ما عدا جيون اللي مش عارفه هي هنا ليه اصلا. فبتروح تشوف ان كل سكان القريه حابين وجودها وبيساعدوها واستولت على كل حاجه في يوم واحد بس. فهنا بونغ بيجي وبيلاقي الكرات والمشروبات موجوده من شين واللي بيكون بيتدرب اصلا، وفجاه بيلاقي ميداليه وبيفتكر مساعده جيون ليه وبتبدا تدور عليها اصلا، وجون بيجي وبيشوفها وهي بتعمل ده وبيعرفها في انه يروح لباريس ويشتري ليها لو حابه ده، وبيفضل يضايق فيها اصلا. وفجاه تيو بيرن عليها وده بيضايق جون وبيقرر يمشي وهي تبدا تدور اصلا. فهنا بترن عليه وبتكون عايزه تقابله، بس تيو بيتقابل مع يو ومن الواضح انه بيحبها، وجون بيشوف ده وبيفكر في انها تشوفه. وهنا هو ماشي بيلاقي جيون بتدور عليه لفتره كبيره، وعلشان كده بيجي وبيديها ليها وبيحميها من البرد بس بترفضه ومش عايزاه تبعها اصلا، وعلشان كده بيكون عايزه تشوف تيو بيبوس في يو، وجون بيحاول منعها ومش عايزه تتاذى وبيقرر يمسكها وبيستغربوا من بعض كتير، وبيكون ماسكها وهي عايزه تبعد عنه، بس انا بيجوا بيمنعه على طول وبيحذره من انه يقرب منها، وبتكون هتاخده وهيمشي عشان ياكلوا سوا، بس بيعرفها في انه هيشتغل مع يل فتره كبيره وبيمشي، وعلشان كده هو بيجي ومش عايزه تكون كده وهي تسمع كلامه، فبتعرفه انه بيتجاوز حدوده معاها وبلاش يقول لها اي حاجه، ولما بيمنعها بتجرحه وشايف انها بارده كتير، وعلشان كده بتقول له في انه يلاقي شخص مش بارد وبلاش يفكر في الماضي كتير، وبتمشي وبتسيبه حزين وبتروح تشتغل في المختبر بتاعها، وهو بيفضل متابعها حزين كتير خصوصا انه خايف عليها اصلا، وبتروح تمشي وهي حزينه جدا. فبيعدي اليوم مع جيونيا في العمل وبيكون بيشتري لها قهوه عشان ترتاح، وبتفكر في ان تيو بيحبها، بس وهي بتشرب وتفتكر كلام جون في انه يخليها كويسه وتحبه، وبتفضل مرتبكه وبتحاول تعدي الامر. فبنروح لشين
جين اللي بيكون بيجري وبيتمرن الصبح وبيروح يشوف الكلب الخاص بيه واللي اتطرد، وده علشان جين هو اللي طرده بما انه بينبح عليه على طول، بس بيقرر انه ياخد حمام وبيخليه يلبس على طول وبيكون مفكر في انه اتسرق، اتاري هو اللي بياخد ملابسه. وجون بيتكلم في انه دور في فونه ومحفظته وقرر يستخدم الفيزا بتاعته لغايه ما يطلع واحده تانية بما ان بتاعته ضاعت اصلا، وبيخليه مرتبك وبيقرر يرن على هان وبيعرفه ان جون بيخرج كتير من البيت وبيقرر يهتم بيه. جون بيطلع وبيلاقي بونج مستنيه وبيفضل مرتبك منه، بس انا بياخده للجراج اللي فيه عربيات كتيره وبيعجب بيها كتير ومحتار يختار اي عربيه اصلا، وده لغايه ما بياخد العربيه اللي من زمان دي وبونج محرج وراكبها اساسا. فبنروح لسان اللي بتكون بترن على جيون ومش بترد عليها وبتقرر تروح تتفرج على بطوله التنس وبتكون عايزه تشوف جيون، وعلشان كده بتخرج تروح ترمي المشروبات دي وبتكون هي اللي شربت كتير كده وبتقرر تودع الست الكبيره دي وبتمشي على طول وبتساعدها اصلا. واللي هنا جيون بتيجي وبتشوفها، ومن هنا الشباب دول بيجوا وبيتنمروا عليها وعلى الست الكبيره بما انها بتجمع الكنز الصغير ده وبيحدفوا عليها، وعلشان كاسم بتوقفها على طول وبتلاقي جيون اللي بترفض تكلمها وبتمشي على طول. فبتوصل لما بتعرف ان سانية اللي ثبت المكان مهم كده بتتضايق وشايفه ان الاقامه معاها صعبه وعايزه انها ترتاح شويه في السرير بتاعها وبتنام او بتحاول تنام على طول. فبنروح للتحضير لبطوله التنس دي وبيكونوا ماشيين، بس سونغ بيقرر يرد على الصحفيين كلهم والمذيعين بيتكلموا على استعداد شين الكبير لمباراه نص النهائي، وبتفضل سان تعدل في كل حاجه ونغ بيعملها وعاوز يجرب الاحذيه دي واللي بيكون خايف منها علشان لو اتصف في رجله الرعاة مش هينفعوه، وعلشان كده بيهدده علشان هو محتاج يخفي اسراره. فبيطلع بيتقابل مع جون وعاوز يجيب عقده تشاسي اون ليه، ولو عمل كده فينفذ وعده معاه اصلا. وبالفعل بيروح تشاسي اون واللي بتلوم عشان ما اتقابلش معاه امبارح وكانت مفكره في انه جاي علشانها، بس بيعرفها في انه هنا معاها وبتقول ان كانت امنيتها تلعب معاه التنس ولو لعبت معاه فازوا فاتوقع العقد، وبيتفقوا على ده بالفعل. فهنا شون بيظهر والكل بيرحب بيه في حين ان جون بيستعد للتنس مع اون، وده في مقابل تحضير شين للمباراه اللي لعبها اصلا. وهنا جون بيكون لسه كويس في التنس رغم ان عدى 10 سنين على اخر مره لعب فيها، بس بيكون كل ما يحاول يلعب مش بيعرف وبيجيب الكره في اون اللي بتقرر تجري وراه على طول. فهنا شون بيكون بيلعب واول ما بيجيب نقطه الكل بيحييه في حين ان جون بيفضل يلعب وبيكون فاقد كل مهاراته واللي قصادهم بيتغلبوا عليهم على طول ومش بيعرف يضرب كره واحده، في حين ان شين بيفضل يكسب في نقط في البطوله اللي بيلعب فيها لغايه ما بيفوز والكل بيحييه على طول. ولما جون بيضرب الكره بيفرح وبيقع على الارض وبيكون مش مصدق انه استخدم ايده بعد غياب كتير. فهنا جون بتفوق وبتكون اتاخرت كتير وبتروح ترن على هان اللي بيعرفها في انه سامح بيخرج شين اصلا، وبتقرر تروح تمشي بترن على امها وبتعرفها في ان يون لوحده وتروح تجيبه، واما بتشوفها بتحاول تتخفى منها وبتروح تخبط تقع بالعجله بتاعتها دي وبتتصاب على طول. فبنروح لسان اللي بتشوف صوره شين وبتكون متضايقه منه وبتحاول تبوظها، بس جون بيشوفها وبتكون بتخاف، بس بيكون بيشوف نفسه في نظارتها وبيكون تافه كتير حرفيا. ولما الامن بيجي بيطلعها على عملياته في الصوره دي فهنا الكل بيروح يحييه على طول وبيكون اتصاب في رجله، بس صن بتلومه علشان اداؤه كان وحش وان بكره المباراه النهائيه وده هيأثر عليه وعايزاه يكون كويس وبلاش يكون وحش. واللي بتسمع ده يا جيون وبتروح تسال هونغ على جون واللي مش عارفه هو فين بالظبط. فبنروح لشين اللي بيروح ياخد ادويه لعلاج الجروح اللي عنده وبيعدل الحاجات اللي حوالين منه، ومن هنا جيون بتوصل وبتتكلم على نفسها في العمل وبتكون لسه ما شافتهوش وشايف انها بتعيش حياه مرهقه اصلا، وبتروح تخبط في شين وبتشوفه وبيحزن علشان الباب بتاعه اتكسر وبيبكي عليه عشان الوسواس اللي عنده ده وبيحزن بشكل كبير على الباب بتاعه اللي اتكسر ده، وبيروح يتكلم معاها على ان بكره المباراه النهائيه ولو خسر هيخسر 100 مليون وين وبالاعلانات وكل ده ممكن يوصل لمليارات، وبيصعب الامر حوالين منها وبتقرر انها تاخده وتقويه بالحاجات النفسيه اللي عنده علشان يعرف يكون كويس بكره في المباراه اللي هيلعبها دي. فبتروح تعزمه على الطعام علشان ده بيكسر النحس عنده وبيقرر يخليها تاكل معاه ومش عارف هي بتوصف الطعام بشكل وحش كده ليه، والحقيقه انه ما اكلش ده قبل كده وبيكون ضحك عليها وما اكلش في الحقيقه، وبيروح ياكلها كل حاجه هو عايزها علشان هو بياكل بالعيون بما انه رياضي وبتشكر في الطعام اللي بيطلبه وعاوزه يكون هو اللي مالك قراره وينفذ كل حاجه بنفسه. وفجاه بيجي ميعاد ممارسه الرياضه اصلا، فبنروح لجون اللي بيكون بيعزم سونغ ونام ويو وبتروح تتكلم سونغ معاهم ان الميداليه اختفت من عندها خاصه ببرج ايفل، ولما بتساله بيضيع الكلام على طول. فبنروح لشين اللي بيعرف جيون انه عمل ده علشان يخليها مبسوطه وشايفه انه بيهتم دايما بمشاعر الاخرين ولازم يركز على نفسه، وشايفه انه بيلعب بشكل احسن وبتخليه يفرح كتير. وبتروح تمشي وبيمارس الرياضه اصلا وبيقرر يجري معاها وهي في التاكسي عشان يوصلها للبيت، وبيفضل يجري بشكل كبير وعاوز انه يوصلها وبيفضل يعمل ده على طول، وكل ما بيمشي قليل اجره التاكسي بتزيد عليها خصوصا انها مستنيه يوصل. ولما بتشوفه بتفرح
بتفرح وبتقرر تدفع ليه، وده عشان تحسسه انه عمل انجاز، وبتشكره على انه وصلها للبيت، وبتشوف اللي على وشه وبتروح تمسحها ليه، وده بيأثر فيه كتير. وفجأة بيجوا رسائل من المطعم بالمبلغ الكبير اللي اشتراه، وعلشان كده بتتمنى للتوفيق في المباراة النهائية وبتمشي، وكل شوية اتخصم منه مال. وعشان كده بيرن على جون وبيكون بيستخدم بطاقته وبيعرفه انه شايفه بما انه مش في المشفى، وبيروح يشوف سلسلة المفاتيح وهيرسل جيون، بس بيمنعه على طول انه يبين الميدالية خاص بيها. وفجأة هما مريحين الشخص ده بيجي، ومن الواضح انه مش كويس خالص، وبيفكر في انهم بيخبوا بعض ومش كويسين، بس بينكروا على طول. وجون بيروح ياخد منه سلسلة المفاتيح خاصة بسونغ، وبيتكلم مع طفولتهم سوا، وان جون كان بيهتم بيه على طول وبيكون كان كويس معاه، وبيعرفوا ان الفوز مش مهم على طول، الاهم الاستمتاع. وعلشان كاشن بيقرر تحويل حلمه لحقيقة، بس جون شايف انه مش عارف يعمل حاجة ومحتاج يفهم مشاعره بس، وبيفتكر اللي عمله انه يفضل بين الحدود وبلاش يتجوزها، وبيتجادلوا سوا هما الاتنين. فبنروح لسان وهي مع يون وبتقول ان جون بتتجاهلها على طول عشان بقت شخص مختلف، وبقت دلوقتي انانية وباردة تجاهها، بس امها بتدافع عنها علشان هي بتتظاهر بس، اما هي طيبة وزي ابوها، خصوصا ان ابوها انتحر قدامها وهي شافت ده وبقت بتهتم بيهم من وقتها اصلا. فجون بيشوف الجرح اللي حصل له من جيون وبيروح يتابع تمرين اون وبيفكر في حاجة. فبيعدي اليوم وسونغ بتشوف انه نايم، بس ده بيكون بونغ اصلا، وده علشان جون عارف يخلي اون تمضي العقد مع هونغ، بس بيروح يقدم استقالته وبيكون ضحك عليه علشان هو عامل وكالة خاصة بيه هو واون، واللي اون هتكون معاه فيها، وبيخلي هونغ مصدوم كتير، وبيروح يفكرها تعمل ايه عشان تكون كويسة من تاني. فان بيكون مع هونغ ومديرهم وجيون بيتكلموا على الوثائق اللي كانت معاها، وفي شنطة اتبدلت مع جون، واخر يوم لارسالها النهارده، وبتحاول تاخدها بس مش عارفة ومش عارف تعمل اي حاجة، وبتمشي تروح عشان تجيب رقم شين واللي بيكون الكل في المباراة. وعلشان كده بتروح جري وبترن على صن وبتعرفها في انها عايزة تجيب الوثائق من البيت اصلا، وبتقرر تبعت لها رقم السري. ومن هنا شين بيفكر في كلام جون وفي كلام اخوه انه يحقق كل حاجة، وبيقرر ما يكملش وبيسرع في الحاجة اللي عايزها. فجون بتقرر تدخل البيت رغم انها كسبت اصلا، وبتروح تدور على شنطتها في كل مكان وهي متوترة اصلا. فهنا سونغ وتايو بيلاقوا ان جون مش موجود وبيتصدموا، في حين ان جيوم بتكون اخدت على الكلب وعايزة تشوف حاجة جون. فصن بتلوم شين على اللي عمله وانه كان هيخسر وانه يتخليه يتأهل، بس بيقرر يمشي عشان هو زهق، وبتكون بتضغط عليه جدا. فجيون بتدور في كل البيت وبتقرر تدخل اوضه جون الاصليه وبتشوف صوره وبتشوف شنطتها، وبتيجي ماشيه بيكون شين وصل، واللي بيقف عشان في بنت موجوده، وجون بيجي وجيون بتتخفى في الشنطه، وسام بتظهر قدام شين وبتصدمه كتير، وكلهم بيستغربوا. اللي هو بيشوفها بيكون مستغرب في انها بتعمل ايه ببيتهم، وبيكون شايف انها بتاخد شنطته اصلا، وعلشان كده بتحاول تشرح ليه كل حاجه وانها مش حراميه وجت عشان تاخد هويته، وبيكون مستغرب من ده. وفي الوقت بتقول ان الشنطه دي بتاعتها اصلا، وبتحاول في انها تشرح ليه اللي حصل عشان شنطتها دي جات له عن طريق خطا، وانها اتبدلت معاه وعلشان كده بيصدقها، وبيقرر يروح يتكلم عن هويته وانه لسه بيطلعها هي والفيزا خاصه بيه. وفجاه بيخبط فيها وبيقلبها على طول وبيتوتروا من بعض اصلا، بس انها بتشوف الصور خاصه بعيلته وبتلاقي هويته والفيزا بتاعته، وبيتبسط كتير. ولما بتشوف ايده بتقرر انها تروح تعالجه، وبيكون متاثر جدا منها وبيفتكر وقت الجرح اللي حصل في وشه منها اصلا، وشايف ان الدكاتره عندهم مشاعر اكتر من الناس العاديه وانها تكون معاه عشان دي وظيفتها، وبيقول ان هو كمان هيكون معاه مهما يحصل، وبيكون فرحان كتير انه مع نفس الجانب. فبنروح لسانيان اللي بتكون عرفت تلاقي شين، وبيكون بيحاول يتجنبها على طول، وبيقول انه مش بيرد عليها علشان هو مش بيحبها ولا عمره يحب حد، وبيكون مستغرب جدا من كلامها، خصوصا ان الصور اللي جابته ليه كان بيدل على علاقتهم، وعلشان كده بتتضايق عليه اما بيقول عن سارو، وبتقرر في انها تمشي وتسيبه على طول. فبيعدي الوقت وبيكون ماشي وبيتخيل ان في شخص متابعه. فبنروح لجيون اللي بتكون شغاله وبتفتكر وقت معالجه جروح جون، وبتكون مش عايزاه يبص لها كده عشان بتحس في انها وحشه وحتى انه يكون جنبها، بس هي مش هتقدر تعمل ده وعايزه تركز في العمل وخلاص. فبنروح لجون اللي بيروح لصاحبه بنغ بونغ وبيرد له وظيفه علشان يفتح وكاله خاصه بيه، وطبعا هو بيكون شايف ان ده صعب جدا، وبيشوف علاقه تيو مع يو، وبيكون متضايق كتير علشان في نظره في انه بيخون جيون، وبيكون مش منتبه لكلام بنغ خالص، وبيقرر ان يسيبه ويروح يمشي على طول، وبيفضل متابعه وبيروح يركز مع جيون وهي في العمل وحبيبها جدا، وبيروح يجري عشان يشوفها اول ما بتنزل في المصعد مع تي او يو، وبيقرر يروح معاهم. ولما بيكون يقدم لها الزهره بتكون اتاكلت وباظت اصلا وبقت وحشه، وبيلحق نفسه في ان هي دي الزهره وبتمشي على طول، وبيكون مش عارف يتعامل ازاي مع تي او وبيمشي. وهنا سام بتيجي وبتكون عايز توصل لحاجه، فبنروح لهان هو مع سونغ، ولما بتشوف جيون بتروح تجري عليها على طول عشان يخرجوا سوا للعشاء، وبتقرر تاخدها على طول وبيروحوا المتجر.
وبتعرفها ازاي تتعامل مع الاشخاص، وسام بتكون مبسوطه بيها جدا وعايزاها تسيطر على مشاعرها شويه، وبتقول انها لو بتتعامل كده مع الاشخاص فهم كده مش هيحبوها. ولما بتعرف ان عندها صاحب بتتصدم، وجيون مش عارفه ليه الكل مستغرب لما بتقول في ان عندها صاحب اصلا. فبنروح لشين اللي بيشوف ان هال مش في العمل وعاوز ياخد استشاره من جيون، واللي بيزعل لما مش بيلاقيها، وبيقرر يروح ينام عند جون، واللي بيروح يفكر فيه علشان كان بينام على طول ومش بيقول الكلام المعتاد بتاعه قبل النوم واللي كان لسه فاكره من زمان، وان اللي بينهم ذكريات حلوه وبس، ومش عارف ازاي بس مش فاكر اي حاجه وحشه اصلا. فشين بيعرفه في انه كان معاه ومتعلق بيه على طول، وعلشان كده جون بيضحك عليه وبيقومه مخصوص علشان يطفي النور وينام بهدوء كده. فبيعدي اليوم مع سان اللي بتروح تتمرن الصبح وبتشرب البيره، وجيون مش عارفه انها ازاي تعمل كده على الصبح اصلا، وبتروح تديها هديه غاليه للقابلز من ايطاليا وانها تبقى تشاركها مع صاحبها ده، بس بترفض وبتقرر انها لا تهتم بكل حاجه في حياتها احسن، وعملت كده علشان كانت عايزه تقول لها ازاي تجذب الرجاله. وطبعا جيون بترفض ده على طول وبتكون عايزه تسمع، فبتروح المشفى وبتركز في تيو بشكل كبير ومرتبكه. فهنا سام بتكون بتهتم بشين وبتعمله مساج حرفيا، ومش عايزه اي حد يعمل صوت، ولما الغي بيجي يقعد ساكت، وحرفيا كلهم بيخافوا من سان اصلا. وبتروح تشوف الجرح اللي في رجله وبتلوم هونغ علشان هو اللي خلاه يلبس الملابس ده اصلا والحذاء ده، وده السبب في جرح رجله. فبيعرفها ان الراعي ولا اجبره على ده، وعلشان كده بتقرر تاخد الحذاء وبتروح لاصحاب الحذاء ده علشان ازاي يأذي ابنها في يوم المباراه كده عادي، وبتقطع العقد اللي بينهم وتدفع الغرامه وتمشي على طول. فبنروح لجون اللي بيكون مع انو وبتكون متضايقه علشان هي سابت الوكاله بتاعتها ولسه متعرفش يعملوا ايه اصلا، وعلشان كده بيروح يصبرها علشان لازم تهتم بجسمها وهو يساعدها، وبتقرر في انها تثق فيه وبلاش تستهين ليه اصلا، وهتعرف امها علشان لازم يدفع اول مبلغ قبل 10 ايام، ولو ما عملش ده فكل حاجه هتخلص وبتمشي، وهو بيكون مرتبك طبعا. فبنروح لكلام جون مع هان وتيو عن مصير جون، واللي بيكون ماشي والكل معجب بيه، خصوصا انه وسيم بشكل كبير، وبيروح بيلاقي ان الكل حبه، ولما بيكون يمشي يوم بتيجي وبتوقفه على طول ومش عايزاه يمشي من غير ولي امره، ولما بتفضل مصر على ده بيروح يأثر عليها وبيبص لها بشكل كبير. فبنروح سباق الخيول ده واللي عاوز انهم يروحوا هناك سوا، وبيبان في انه درامي جدا قدامها وعايزه تعرف وافتكر حاجه من ذاكرته القديمه ولا لا، وكل همه ان يشوف اللي عاجبها في تي او ايه وعايزه تنفصل عنه، وبتقول ان حبها الاول وده بيزعله جدا، وبيعرفها في انه يروح يشوف اوضه الشخصيات المهمه ويرجع لها تاني بعدين. فبتكون واقفه مبسوطه بالمكان ده علشان اول مره تيجي لنا اساسا، وبتتراسل مع تي او علشان يتقابلوا النهارده سوا، بس هو بيكون مع يو مش بيعرفها في انه مرتبط بيون في السر، وبيكون جون خرب عربيته خالص، واللي هنا بيروح يمسك ايديون اصلا وبيكون معاه بيحماه على طول. فبنروح لجون اللي بيروح للشخص المهم ده واللي بيراهن على السباق وعاوز يقول له على الحصان لو راهن عليه وكسب بيتعاون معاه ويبقى تمويل خاص بيه، ولما بتجاهله بيحاول يقنعه في احتمالات فوز كل حصان، وان الحصان اللي مراهن عليه يخسر على طول، وده اللي بتاكده يون كمان بما انها دكتوره نفسيه وهتتولى الصحه النفسيه للوكاله، فبيخليه يختار الحصان اللي هيراهن عليه في اقل من دقيقه. وطبعا جون بيكون مرتبك ومش عارف يختار ايه اصلا، وبيختار الحصان رقم 3 في النهايه، بس بيطلع على طول، والحاف انهم بيسمعوا ان الحصان رقم 3 هو اللي فاز بالسباق، وعايزين انه يقابله من تاني، بس بالظرف انه مش مهتم وعاوز يراسله ويحدد معاه ميعاد ويقابله بعدين، وبيمشوا سوا، وبيعرفوا ان اللي حصل ده كان حظ بما انه كان رياضي وعنده احساس بكل الرياضات، وهي بتفضل مستغربه منه جدا. فبيعدي الوقت وبيروح يقرب عليها وبيهتم بيها وعايزه تركز في عملها اكتر، وبيمشي، بس لما بيوصلوا بتكون جعانه وبيعرض لها طعام بالليل، بس تقوم بيرن عليها وبتعرفوا انها مع جون المريض وبيتفقوا على المقابله اساسا. فبيكون بيتكلم مع الدكتور هونغ واللي عاوز يعمل دراسه مشتركه بين الطب النفسي وطب الاعصاب، واللي بيكون بيحاول يقنعهم بده. فبنروح لجون اللي بيكون هيفحصوه وده من غير جيون، واللي عاوز يعمل ده من غيرها، وبيروح يخدروه بالفعل وسط وجود تي او، ومش عارف وانا بيعمل ايه رغم انه هتقابل مع جيون. فبنروح ليها وهي بتشوف الهديه دي اللي خدتها من ثانيان وعايزه تحضر اللي تعمله بما انها بتحبه وناويه تعترف بحبها ليه اصلا، وبتحضر كل الاجواء لاعتراف بحبها ليه، واللي بيخلص وبيكون يروح لها على طول وهي بتشوفه، بس في الحال بيكون ماشي وبتقرر تروح تتابعه على طول وهو رايح لشخص، والحال انه بيكون بيتكلم مع يو وبيعرفها في ان هو جيون صحاب بس وعايزين يعلنوا انهم مرتبطين سوا، وبتكون مصدومه كتير علشان الشخص اللي بتحبه كان في علاقه مع حد تاني وخدعها، وعلشان كده بتروح تجري على طول وهي مصدومه، وده عشان تتخلص من التحضيرات اللي عملتها دي. فبنروح لجون اللي بيفوق بعد الفحص اللي بينهم وبيكون قام تعبان كده وبيمشي، ويوم بتوصل وبتقرر انها تخبي كل ده وبتروح تطفي كل الشموع الرومانسيه دي اصلا، وفجاه بيكون هيجي بس بيروح ورا يو وبترتاح انه مشي اصلا، وبتكون حزينه بشكل كبير من اللي حصل ده، وبتفتكر
بيفتكر وقت ما هو اللي طلب منها الارتباط لما يرجعوا من السفر وبيقعدها بده ومش عارفه ايه اللي حصل، وفجأة جون بيجي ليها وعاوزة ترتاح وتواجهه، بس بترفض تجيب اللوم عليه علشان هي كانت بتحبه ومصدومة جدا ومش قادرة تبكي اصلا ومش عايزاه يهتم بيها خالص ولا انه يجي جنبها، وبتخليها حزين وبيمشي على طول. فبتكون ماشية وهي حزينة وبتقرر تبكي، بس شين بيجي وبيشوفها كده، وعلشان كده جون بيروح يعدي التي او وبيكون متضايق عليها على الاخر. فشين بيروح يوصل يون وبيجيب لها مشروب وبيحاول يفرحها شوية في الحزن اللي هي فيه ده، وبتخليه يشرب معاه وبيركز فيها جدا. فبيعدي الوقت وبيروح يفتكر اللي حصل وبيفرح، ومن الواضح انه يحبها. فبيعدي اليوم وسونغ بتلاحظ في انها تعبانه اصلا، وفجاه يو بتيجي جري عشان هي جت متاخر، وفجاه بتشوف السلسله اللي معاها دي واللي من تي او بتحزن، والكل بيلاحظ ده وبتفضل ماشيه وهي حزينه جدا. بس هنا بيجي جون انه خرج من المشفى وتي او بيجيب اللوم على جيون والصراع اللي بينهم وعايزين انه يرجع اصلا، بس بيوروا له اختبار الاعصاب وعاوزوا يستبعدوا من التجربه دي، وتي او بيكون سوسه فعلا. فبنروح تجمعهم في البيت وبيكون الكل مرتبك جدا. فنروح مقابله يون مع تي او اللي بيتبسط بيها وبيمثل، وعلشان كده بتتخيل اللي عايز تعمله في كل شويه وفي كل كلام بيقوله ليها، والحال انه جابها علشان يحول البحث لقسم الاعصاب ويسحبوا منها اصلا، وعاوزها تفكر وبتمسك نفسها بالعافيه. فهيوم بتروح وهيوم بيروح جري على ثانيان، وبيكون الكل مبسوط بيها اصلا، وبتفتكر جون وقت ما دافع عنها من تي او، وبتقرر تروح تشوف حالته وتبعت لتي او وناويه تنقل لحالة جون، بس بتوصل للمشفى وبتجمع كل حاجتها وبتشوف التقرير وبتتضايق منه، وبتروح تلوم نفسها علشان كان لازم تحمي جون، وبتتضايق على تي او وبتتخلص من اي حاجه خاصه بيه اصلا. فبيجي صور ثانيان وبتفتكر وقت ما شافت شين وهي في حفله تجمع خاصه بجون، وبتروح وبتقرر تبوسه. فهنا جون بيشوف دعوه الحفله وبيفتكر اللي حصل وقت ما شاف حبه بتبوس شين ومش عارف هي دي اصلا، واللسان بتقرر تسيبه وبتتمنى امنيه علشان لسه موجوده. وجون بيفتكر اللي حصل، وفجاه يوم بتجيله وهي متبهدله من المطر وبتفضل تتكلم كتير وعايزه تقعد معاه بما انها دكتوره الفريق، وبتصدمه مع جيون اللي بتقرر انها تروح لجون عشان تشتغل معاه، وبتعرفوا القواعد اللي يمشي عليها معاها اصلا واللي المفروض يعملها، واللي بتكون كتير وبتوجع دماغه، بس ده قراراتها بما انها تكون دكتوره الفريق، وعلشان كده مش بيعجبه الشروط دي وبيروح يقطعها وبيكون مش عايزها عشان هو مش هيعمل حاجه، خصوصا عقليته اتغيرت والحال انه كان معجب بها زمان بس حاليا لا، وده بيصدمها. بتكون مصدومه جدا وبتحاول ما تبينش ده اصلا، عايزه تمشي من عنده في المطر وعلشان كده بترفض، ولما بيشيلها بتخاف من المطر وبتأثروا هما الاتنين اصلا، وعلشان كده بينزلها وعايزه تشحن فونها وتروح البيت لوحدها علشان مش هيعرف يوصلها ولا ليه الحق في ده. فبتدخل الاوضه وهي بتفتكر اللي حصل عشان موضوع الاختبار اتشال خلاص، واللي بتكون مع عنغة اصلا وراحت له وانها تتابعه بره المشفى، وبتتكلم مع تي او بشكل غير مباشر في انه بقى كده بسببها، وبتخلي عنغة مش طايقها خالص، وبتقول انها لو عايز تحمل الموضوع لازم تكون قويه، وبتخاف من البرق جدا. فبيعدي اليوم مع جون اللي بيحكي عن نفسه وعاوز يبدا اليوم بنشاط كبير، ولما بيطلع بيتفاجئ بجون وهي بتاكل ومتبهدله حرفيا ومش عارف هي كده ليه وليه ما مشيتش امبارح، وعاوز يعرف هي هنا ليه وايه غايتها. فبتقول من جواها انه مريضها فلازم تهتم بيه وتحميه اساسا، وفجاه بيجيله فون وبيقرر يروح لمركز التاهيل من غيرها ومش بيكون طايقها خالص، ومهما تروح وراه وعايزه تروح معاه ومفكره في ان حصل حاجه للاعب فلازم الدكتوره تكون موجوده، وعلشان كان مش بيعبرها وبيمشي على طول. فبنروح لثانيان اللي بتوصل وبتلاقي ان يوم بتتامل ومستغربه ان جون ما جاتش من امبارح، وسام بتتكلم عليها علشان لها ام بتقلق عليها كده وبتفكر في انها تعملها زي ما بتعامل جيون وما تعرفش المعامله عامله ازاي اصلا، وبالفعل بتقوم توريها انها ازاي بتعامل جيون علشان سان كانت بره طول الليل وبتمشي وبتيجي وقت ما هي عايزه، وده ما ينفعش مع يون اصلا، وبتفضل تجري وراها وبتعرفها في انها اتصلت بامها وانها لو فضلت بره كده هتطردها على طول، وبتتضايق عليها وسام بتزعل طبعا. فبنروح لجون اللي بيوصل وبتراهن مع جيون في انها لو كسبت الرهان هتفضل ولو خسرت هتمشي، خصوصا انه مش بيخسر خالص. وبتروح لاون اللي بتكون بتبكي وبتعرفها بنفسها بس تقوم بتتجاهلها على طول، وعلشان كده بتقرر في انها تقعد معاها اصلا. فجون بيتقابل مع امها اللي بتكون مش طايقاه علشان هي ازاي استبعدت من المنتخب الوطني وعاوز يعمل التماس لها من تاني، وعلشان كده اونغ بيجي وبيحاول يأثر عليها وبياخدها في صفه وبيصدم جون جدا. فهنا بتشوف انها اتأثرت بحبها لجون جدا، خصوصا انها كانت مصنفه وكويسه كتير وشايفه في انها زعلانه علشان خسرت مباراه قدام صاحبتها، وتفضل جون عايزه تكسبها وتعمل لها استشاره لاي طريقه لاعاده التاهيل. وبالفعل جون بيجي وبيشوف ان جون هي اللي متعلقه كده اصلا، وبتكون مفكره في ان اون مشت، واللي هنا جون بيجي ومستغرب منها علشان هي متعلقه لفتره كبيره كده وداخل. فشين بيروح لهان اللي بيكون مش موجود لوقت كبير وبيتكلم على تاثير ظهور ذكريات جون من تاني، وده بيخليه خايف جدا
جدا اصلا، وبيلاحظ انه قلقان لعودة اخوه لشخصيته القديمة، وبيشوف انه بياخد علاجه بشكل منتظم، وبيتصدم لما بيعرف ان جون ما عادش بتيجي للعمل علشان هي موقفة حاليا، وبيتصدم وبيكون عاوز يقابلها عشان ياكلوا سوا، وهان ما بيصدق انه يعمل ده معاه، بس شين بيمشي على طول اصلا، فبيروح يفكر في انه عايز رقمها، وبيقرر يروح الحي بتاعها، واللسان بتكون هناك، والبطاقة بتاعتها بتكون مش شغالة علشان امها وقفت لها كل حاجة، وبتفرح لما بتكون هتقدم لها خصم، وفجأة شين بيجي ومستغرب انها بتشرب البيرة كده على طول، وعلشان كده بتروح تتخانق معاه، ومفكرة في انه جانا مخصوص عشان لسه معجب بيها، وطبعا بينكر علشان هي ضربته جدا ومش عايزاه يحبها زي زمان، عشان لو ابوه عرف هيعمل مشاكل، وبتهدده وبتخليه يتضايق جدا، ومش عايزين يشوفوا بعض هما الاتنين اصلا. فهنا جيون بتكون بتعاني بعد ما كانت متعلقة، وبتكون مع هان اللي بيقول ان هونغ وتيوت حلفوا سوا، وعملت تحب الاعصاب لجون بشكل سري، وبيلاقوا انه بينشط عنده جزء من ذكرياته لما بيتكلم عن الذكريات المتعلقة بالحب، وبتقرر انها تحمي مرضها جون ده، وشايفة ان الوقت بيعدي بسرعة، وبيفكر في انهم هيخرجوا سوا، بس عايزاه ده نصايح للرياضيين، وعلشان كده بيديها كتب تقرا لوحدها، وبيمشي وبيروح لسونغ، وبيكون عاوز يتقرب من باقي الموظفين، وبيلاقوا انه عاوز يخرج، وبيتضايق لما بيعرفوه انهم بيجمعوا مال الحي اصلا. ومن هنا جون بتروح تسال عن شاحن، وبترفض تاخد اي حاجه من تيو اساسا، فبيعدي الوقت وجون بيروح يلعب مع الكلب ده، واللي بيكون مش طايقه خالص ولا راضي يلعب معاه حتى عشان هو متعود على شين، وبيروح يقعد وبياخد مكانه، ولسه مش قادرين يتكيفوا على النظام الجديد للطعام اصلا، وبيفضل مش طايق الكلب زي ما هو، وبيتكلموا على مدير المنتخب شخص اجنبي، وعايزين انهم يقابلوه علشان يخليه كويس في التمارين الخاصه بيه اصلا. والحال ان جون ابوه ده بيعرفه في انهم شافوا بنت في مكتبه، وبيفكر في انه حبه الاول، فبيتصدم وبينكر علشان كان مفكر ده، بس ما طلعتش هي اصلا، ومش عايز اي حد يقول عن حبه الاول، وشايفين في انها رفضته، ولما بيسال عن شنطته بيكونوا مش عارفين يعملوا ايه، وعلشان كده بيمشي على طول، وشين عاوز يعرف ازاي اترفض من حبه الاول، وبيكون عاوز يديله نصايح، بس جون بيواجه شين في انه فضل في البيت وقت الحادث، وبيرتبك علشان لسه ما جاتلوش اي ذكريات قديمه، وعاوزه لو جاتله يروح يفحص نفسه من تاني، وبيمشي على طول، بس في الحقيقه انه بيكون بحث عن الفندق اللي كان فيه حفل لم الشمل، ومش عارف ليه بيجذب بخصوص اليوم ده، وبيكون ماشي وراح لهناك، وبيقرر يشوف كاميرا العربيه، واللي بيصدم انها مش موجوده، والحقيقه انها بتكون مع شين ومخليها هي الميداليه بتاعته، وبيفتكر وقت ما شافه انتحر، وقرر انه يحاول يفوقه اصلا، وهو في ايده ميداليه خاصه بيه، واللي قرر ياخدها منه وقت وصول الاسعاف والشرطه، وشايف انه يخبيها ده لمصلحه الكل. فجون بيوصل الفندق وبيرن على جيون، وبيلاقي في انها مغلق عشان فونا لسه فاصل، ومن هنا بتكون اصلا راحت لسان اللي بتكون عايزه منها المال عشان هي بقت مدمنه على الكحول، خصوصا ان ما عادش معاها مال، وخايفه تكلم ابوها، وبتفكرها بصور الامنيات اللي كانت عملته ليها، واللي شايفه انه ممكن يحقق اللي عايزاه، وبتقول ان في حاجات مش بتتحقق حتى لو الواحد عمل كل اللي يقدر عليه، وبتقرر انها تشرب معاها، والحقيقه انها بتسكر من اي شرب بتشربه، وبتكون شايف انها كلب قدامها ومش بتقدر تمسك نفسها خالص، وبتقول ان الامنيه انها توصل اللي عايزاه في العمل، وان زمايلها بيتجاهلوها، والشخص اللي حبيته تخلى عنها، وحتى المريض اللي معاها مش عارفه تحافظ عليه، وبتفضل تتكلم وتعبر عن اللي جواها وهي حزينه، وشان شايفه في انها غلبانه ومش فاكره اي حاجه اصلا. فبيعدي الوقت وفي شخص بيجي وبيكون عاوز ياخد سان، وهنا جيون بتفوق وبترفض انه ياخدها اصلا رغم انه مصر على ده، وجيون بتفضل تشوفه، وعلشان كاسم بتروح تقلبه على طول، وبتعمل الدفاع عن النفس اللي علمه ليها، وعاوز يراقبها زي ما اهلها عايزين بس من بعيد، وبالفعل بيطلعوا، وجيون بتكون سكرانه بشكل كبير ومش في وعيها خالص، وبترفض تدخل علشان مقدم الفندق ده يعرفها، وعلشان كده بيروحوا يجروا في مدخل العربيات ده وهم مبسوطين جدا، وبتكون عاوزه تستنى جون اصلا يجي، وسام بتعرفها في انها حاليا سكرانه، بس جون بتنكر انها عاديه ومش سكرانه، وبيقرروا يروحوا سوا هما الاثنين، وبالفعل بيروحوا، وبتقرر انها تنام معاها علشان عدى وقت طويل هما مع بعض، والحقيقه انهم بيكونوا نايمين في جراج العربيات مش في البيت زي ما جون شايفه، وبتتمنى ان كل حاجه تكون كويسه اساسا. فبنروح لهان اللي بيكون وحيد وملوش اي اهل خالص، بس ناس سونغ بتجيله وبتديله طعام اللي بيتعمل في البيت ده، وبيفرح ان في حد بيهتم بطعامه كده، وبتمشي وهو بيكون مذهول وبيفكر في انها معجبه بيه بقى وكده، وبيفرح طبعا. فبيعدي اليوم مع جون اللي بيقرر يروح، في حين ان الكل بيشوف انهم جيون وسانيان سوا ومستغربين منهم هنا، وبتقرر تمشي، بس جون بيجي وبيقرر يفوقها، ومش عارفه ايه اللي جابها هنا، وبيكون مش عايزه تكون معاه وقت ما قابلت المستثمر، وعلشان كده بيديها البطاقه عشان تشتري وتظبط نفسها وبتمشي، وهو بيروح معاه على طول. فبيروحوا وسام بتكون خايفه تدخل بسبب يون، واللي بتطلع غضبها على جيون. فجون بيتقابل مع المستثمر ده، وبيكون عاوز يعرف اخوه شين هيروح مع هونغ ولا معاه، واللي شين بيكون معاه اصلا ومش عاوز يقابل يم من تاني علشان عيلتها من العصابات وصعبه، وبيمشي. فبتروح تحط لها الصور ده ومش عايزاها تشيله،
وبتتمنى في انها تكون كويسه علشان هي مهمه عندها، وبتقرر تساعدها في كل حاجه اصلا. فتو بيفتكر كلامه مع الدكتور سونغ، وبيجي بيلاقي في نيو خلصت الاكل اصلا، وبيتكلموا على جون وانه كان عدو جيون وبعد كده بقوا حبايب، وبتخليه مستغرب. فجون بيشوف مباريات اون، وجيون بتقرر تقرا اكتر، وشين بيكون بيتدرب وبيتفاجئ من وجود جيون وعايز تاخد منه معلومات عن التنس عشان اون، وبيكون عايز تجرب، ولما بتستعد بيركز فيها، ومن الواضح انه يقع في حبها وبيفضل يعلمها وبتخبط فيه كل شويه اصلا. في حين ان بونغ بيروح لجون ومبسوط بالباب بتاعه، وبيتكلم عن جيون في انها دكتوره الفريق واللي كانت حبه الاول، وبيحاول يتملك نفسه، ولما بيكون عاوز يفضل بيقرر يمشيها على طول علشان هيتقابلوا بكره. فجيون بتمشي مع شين اللي الكل شايفه، وبيفكروا في المقابله بكره وانهم ياكلوا، وبياخد رقمها بالفعل وبيودعوا بعض وهو مبسوط. بس في شخص بيكون متابعه وبيقرر يروح ويتابع جيون، فهي بتكون ماشيه والكعب بتاعها بيلزق وسط متابعه من جون وشايف انها غريبه، وبيتابعها وبيشوف الشخص ده ماشي وراها اصلا، وهي بتحس بيه وبتخاف جدا، وجون بيروح يمسكه وبيجري وراه وهي بترتاح جدا. بس جون بيمسكه وبيكون تقوه وبيقول انه عاوز يتاسف ليها وشايف انه مش طايقه، وعاوز يقول له ازاي قابل جون اول مره هما صغيرين، وده بيخلي جون يروح وبيفكر. في حين ان شين بيوصل وبيستغرب من وجودها، وجون بيجي وبيأكد ان هو حبه الاول اصلا، وبيتصدموا مع جيون اللي شين بيعرف انه حب جون الاول واللي شغاله معاه حاليا، وبيعمل نفسه في انه ما يعرفهاش اصلا. وجون بيفضل يعرفهم على بعض على طول، وبيتكلم مع جون في انه حبها وقت ما كان صغير ولا لا، وبيقول في انها اللي انقذته من زمان اصلا، وان دي اللي كانت بتلعب عند بيت جدتهم زمان، وبيحزن علشان كان بدأ يحب جيون ومش بيبين ده. ولما بتيجي تمشي جون بيوقفها وبيخليها تشرب على طول، وشين بيقرر يمشي علشان عنده حاجات كتيره لازم يهتم بيها اصلا، وبتكون هتمشي بعد ما تشحن فونها على طول، وبتقرر انها تروح مع شين، وبيفضلوا هما التلاته مرتبكين من بعض جدا، وجون كان جايب لها شحن مخصوص اصلا. فجيون بتمشي معاه وبتتكلم معاه في انها لسه مقررتش تبقى دكتوره الفريق علشان هي بتتقرب منه بسبب الفحص اللي عليه وعايزه تكون جنبه، بس بيكون شايف انها شغاله بشكل كويس ومهتميه باخوه بما انها حبه الاول، وعلشان كان خايف عليه، وبيقول ان كل الذكريات الوحشه اختفت، بس ذكرى انه وقع في المياه دي لسه، ولا ده يكون بسبب الحب. وبيعرض الاف انه يوصلها بس بترفض، وعلشان كده بيمشي، وهي بتستغرب منه اصلا ان ليه متضايق، وكانت خايفه تقع قدام جون في الكلام. فبنروح لجون اللي بيفتكر وقت ما مسك تيو وعرفه انه متاكد ان جون يحبه الاول اصلا، خصوصا انهم اتقابلوا قبلها في المشفى وما كانش يعرفها خالص، وعلشان كده جون بيتجاهل كلامه وعاوز يبقى يعتذر لها اصلا، وبيفضل يفكر في ان ذكرياته كده اصلا، وبيطلع بيلاقي جيون وهي بتكتب وبيكون مصدوم انها موجوده، خصوصا انه طالع من غير ملابس، وبيتخفى عشان ما تشوفهوش، وبيكون مش عايز تقرب منه خالص، وبيقول انه بينظف المكان علشان هي ما تقربش منه، وبيتكلموا على الشخصيات وعاوز انه يمشي من غير ما تشوفه اصلا، وبيحاول يكون وراها، وبيفضل مستخبي في كل مكان بيروح فيه، وبيروح يلبس اي حاجه، وفجاه بتشوف الشاحن اللي جابه ليها وبتكون مبسوطه بيه، بس هو بيكون بيزحف عشان ما تشوفوش وهو من غير ملابس خالص، وبتقرر تروح له وبينكر ان الشاحن ده مش ليها ولشخص تاني، وبيفضل يصدم فيها وبيخليها تمشي علشان هو يروح يشوف لقطات سيون، وبتعرض عليه انها تشوفه معاه وياكلوا سوا. فهنا شان بيروح وام سان بتفضل قلقانه عليه وبتزعق فيه عشان هو شرب وما كانش بيرد عليهم خالص، خصوصا ان عنده فحص بكره، وعشان كده دوب بيحاول يدافع عنه، بس سان بتفضل توجهه في ان المفروض ما يبقاش كده، ولو حب يعيش حياه طبيعيه يسيب الرياضه، وتفضل شايفه في ان الكل بيضحي عشانه، وعلشان كده بيفكرها ملكه من جيسون وبيعتذر ليها، وبيبان في انه سكران، بس دوب بيروح ياخده وبيهتم بيه، وهو بيتكلم على انه اتقرب من اخوه دلوقتي وبيكون حزين بسبب اللي عرفه. فبنروح لجيون وجين هما بيتفرجوا على سيون وهي بتلعب، وبتفضل منفعله معاها وبتكون رافضه انه ياخد منها الطعام ده ولا يقرب منها مع انها اللي مقربه منه اصلا. فبيعدي اليوم مع تحضير جون الطعام، وبيرفض ان جون تاكل معاه خالص وعايزه تاكل لوحدها افضل، بس شايفه في انه كده طماع، وبتقرر تروح تغريه بالسلطه دي، في حين انه بيغريها باللحمه اللي على الصبح دي، وعاوزها تهتم بنفسها بما انها كانت سهرانه طول الليل، وبيتكلم مع اللاعبين اللي هيكونوا في شركته وانه بيفضل يتجاهل فيها في الطعام، وعلشان كده بتمشي على طول. فبنروح لسان اللي بترن على ابوها وبتعرفه بانها تفضل شويه في كوريا، وبتكون خايفه وعايزه منه المال علشان هو مش سامح لها تشتغل اصلا، وعشان كده بيقفل في وشها وعايزه تلاقي الشخص اللي كان في طفولتها بسرعه، ومن الواضح انها تكون اللي انقذت جون من زمان، وبتقرر تروح وتشرب بالكحول واللي بتكون مخبياه، ويوم بيجوا بيشوفها وبتعرفه في انها بتدفنه علشان هي بتحبه، وعلشان كده بيقرر يروح يديها المال اللي معاه اصلا، وشايفه في انه لطيف جدا وترد للضعف، وده لما يبقى معاه مال، وبتكون مش عايزه تصرف ده، وفجاه بتشوف شين قاعد في العربيه وبتقرر ترن عليه وبيحاول يهرب من امه اصلا، وفجاه سام بتيجي وبتخوفه على طول وعايزه ما تكونش جنبه على طول.
طول وعايز انه يروح معاها، بس هو خايف من المشاكل اللي بتحصل من اهلها دي، وخايف ياخدوا صوره وابوها يشوف ده ويأذيه، بس هي بتجبره على انها تروح معاه ويوصلها، ومش عارف هو راح فين اصلا وبيكون خايف. فبنروح لجيون في المشفى وتعبانه وجعانه اصلا، وهي بترن على جون وبيكون مغلق، وعلشان كده بتقلق عليه، وفجاه بتشوف انه قاعد مع اون اصلا وبيحاول يقنعها انه يكون معاها، بس هي بتشوف انه بيهتم بجيون وبتفكر في انهم مرتبطين ببعض، وعلشان كده بينكر ده على طول. وجيون بتساعدها على انها تدخل المشفى بسرعه وتبان انها صاحبتها، بس ام بتكون مش طايقاها خالص وشكلها تخسر الرهان مع جون، وده على محاوله اقناع ام بالانضمام ليهم. فهنا سام بتوصل مع شين الريف وبيكون مش عارف هي جابته ليه هنا اصلا، وبتروح تخليه يساعد الست الكبيره دي وبيشيل بدلها وبيمشي وهو تعبان جدا. فهنا بتروح ترحب برئيس القريه وبكل الموجودين، وعايزه تساله عن الناس اللي كانوا هنا او اللي انتقلوا، وبتقرر تروح تتقرب من كل كبار السن اللي في القريه وتساعدهم، وطبعا بتاخد شين معاه وبيساعد في الزراعه، وبيكون مش عارف يعمل ده وبيندم على انه جه مع سان اصلا. فبنروح لجيون اللي بتروح تفحص المريض الخاص بيها اللي معاه من 3 سنين، وبيبدا يتكلم بس هي بتكون مش مركزه معاه اصلا وسرحانه، وعلشان كده بيفوقها على طول. فبتروح تقعد وجون بيجي يعرفها في ان سيون رفضتهم وفاتتها الفرصه خلاص، وبيلاقي في انها مش مهتميه، وبيعرف ان في حاجه حصلت اصلا، وبتكون هي ملاش نفس لاي حاجه، وبتقرر تروح معاه للوكاله وبيمشوا. فبنروح لشين وهو قاعد بعد ما اشتغل وتعبان جدا ومتبهدل ومش عارف سان هنا بتعمل ايه علشان هي ماشيه في كل مدينه، وبيفضل يتريق عليها، بس سان بتكون عايزه تلاقي الشخص اللي بتدور عليه في يوم، وبيفكر في انه اكيد هرب، وعلشان كده شين بيحاول يخليها كويسه وبيرمي عليها المياه، وده علشان يفوقها ويضحكها، بس ده بيضايقها وبتروح تمسكه تقلبه على طول. فبيروح يجهز نفسه وبيرفض ياخدها معاه في العربيه لسول وبيمشي من غيرها اصلا. فهنا جون بيكون عاوز يعرف ايه اللي مخلي جيون كده، وفجاه سام بترن عليها وعايزه تبعت تاكسي ليه عشان هي في الريف ومش معاها اي مال، وبتقرر انها تروح لها علشان خاطر عليها تركب هناك لوحدها، وعايزه ان جون ينزلها، بس بيكون خايف عليها جدا وبيفكر في انه يوصلها، وبتتكلم على الامنيه اللي في الرباط ده، وبيقرروا يروحوا لها بالفعل، وهي اساسا بتكون قاعده وهي حزينه وعايزه تقابل الشخص ده من تاني. فانا جون وجيون بيكونوا رايحين لهناك وسط الجو المظلم ده، وبيكون مرتبك وبيقف مره واحده وعايز انهم يرتاحوا شويه، وعاوزه تغمض عينها، وعشان كده بترتبك وبتفكر في انه يعمل حاجه، ولما بتعمل ده بيقرر ينزل من العربيه ومش عارف هو بيعمل ايه اصلا، وبتشوف انه جايب المجرفه معاه وبتخاف منه، وبتفكر في انه يعمل فيها حاجه بقى او حتى يقتلها، وبتفكر في الهروب، وبيروح لها وعايزه تخرج من هنا، وده علشان بيوريها في ان في حيوان اتقتل وعشان كده هيدفنوه، وبيعملوا ده بالفعل، وبيكون صعبان عليها جدا. فانا سام بترن عليها وبتعرفها في ان لقت عربيه لسول مع شخص وبترفض تعرفها هو مين، وبكده جيون جت على الفاضي، وبتعرف انهم يرجعوا لسول بس هو بيكون جعان. فسام بتكون مع شين اصلا وعاوز يعرف هي كانت بتدور على مين علشان كان ممكن يساعدها، فبتعرفه في ان ده الشخص اللي بتحبه وعايزه تلاقيه. فبنروح لوصول جون عند المطعم ده وهي بتكون حزينه، وهي بتقول ان ابوها كان دكتور نفسي هنا برضه وكان بيهتم بكل الناس، بس بعد كده شافت شخص هو بيقتله وحابت انها تظهر انها مختلفه عن ابوها وانها تسيب مسافه بينها وبين اي مريض، بس ده ما حصلش، وبقت بتشوف انعكاسها في عيون المرضى وحابه تعمل حاجه عشان شايفه في ان الاشخاص اللي عندهم ذكريات وحشه لازم تتشال، وهي بتكون حزينه جدا، وعشان كده جون بيكون عاوز يهون عليها علشان هي بتعمل اللي عليها في الاخر ومش محتاجه تثبت ده، وعاوز يعمل حاجه تخليها مبسوطه من جديد، وانه حاسس نفس شعورها في ان وجودهم بجانب الاشخاص حاجه كويسه، وان الدعم اللي بتقدم ده هيكون كافي اصلا، وبيركزوا ببعض، وبتقرر انهم ينزلوا، وفجاه بيشم ريحه وحشه وبيفكر في ان ده منها، وتفضل تقول في ان ده مش منها خالص وانها مش كده، وبيفضلوا يتجادلوا على طول وبيمشوا. فبيروح يوصلها وبيتفقوا على المقابله بكره، وسام بتشوف ده وبتروح معاها، وبتروح عشان امها زعقت فيها وشايفه في انهم عيله سوا. فجون بيروح يشوف فيديوهات اون، وشين بيتدرب كمان، وكل واحد بيعمل اللي حبه، بس بيقرروا يناموا في النهايه. فبيعدي اليوم مع جون وهو راح لجيون وبيفكر في انها وقعت في حبه علشان هو جميل، وبيدخل على طول للشخص ده واللي بيكون عارف جيون اصلا، وشين بيتجاهل كلام جيون على طول. فهنا ام بتكون بتستعد للمباراه وهي خايفه، وبتطلع وهي تعبانه نفسيا، وفجاه بيغمى عليها، وبتروح مع جيون عربيه الاسعاف وبتفوقها، ومش عايز تسمع كلام الكل وانها تكون معاها سواء كانت حلوه او وحشه، وبيشجعوها وبيخليها تروح للملعب وهي مبسوطه، ويلحق ان جون اشتغل وخلاها تلعب زوجي مع شين
علشان يعوضوا نقط ضعف بعض، وبتقرر تحط له صور الامنيات زيها رغم انه مش عايزه، وبتعمل ده بالعافيه وبيبعدها لما بيقول انه كده يعجب بيها من تاني، وعلشان كده بتقرب عليه، وفجاه بيجيله فم من اون وبتعرفوا انها نجحت، وبيخيرها على جيون وانه يعمل اللي عايزه. والحقيقه ان شين وافق على اللعب الزوجي بسبب ان ده يساعد جيون اصلا، واللي جون بيقرر تعينها معاه في الوكاله، وبتفرح جدا وهو شايف ان ده حبه الاول، وبيتصدم ويونغ بيتصدم اما بيلاقي ان جون اتفوق عليه في اون، وبيتريقوا عليه وبيمشوا. فبيروحوا الفندق ده وهو حاسس ان ده جديد، وصاحبه بيعرفه في ان مفيش اجتماع النهارده بسبب غياب مترجم ومنتخب. وسام بتفرح لما جون بتجيب لها صور الامنيات، وبتتمنى في انها تلاقي الشخص اللي بتدور عليه. وفجاه ام بترن عليها علشان هي متوتره بسبب هروب المترجم الايطالي للمنتخب، وعلشان كده بتفكر في سان بما انها كانت في ايطاليا اصلا ومترجمه. وبالفعل بتقرر توصل، وبنغ بيقرر يتكلم مع جيون علشان مش عايز تقرب منه او انها تقول انها حبه الاول، وشايفه في انها تستغله. وبيفتكر وقت ما كلمه وقال ان حبه كانت مع شخص تاني واللي كان هو شين، وبيفضل يتكلم. وفجاه شين بيجي وبيواجهه بحفل لم الشمل، وجون بيفضل يشوف كل حاجه وبيفتكر اللي حصل له في الذكرى دي وانها ما كانتش خيال، وبيتاثر جدا وبيقول انه حبه الاول كانوا مع بعض. وجون بيشوف ده اصلا وبيفتكر، وشين بيقول انه حبه الاول كانت سان، واللي بيروح بترحب بيه، وكلهم بيتصدموا حرفيا مع جون وهو متاثر وتعبان بعد ما افتكر ذكرياته وشاف حبيبته. وبيقرر يروح لاجتماع المنتخب الخاص بالتنس، وسان اللي بتروح ترحب بيه اصلا علشان هي مترجمه. فهنا شين بيواجه بونغ في ان لو حتى كان مع حبه الاول ايه اللي يحصل يعني، وبيتعصب عليه وبيضربه علشان هو ازاي يكون كده اصلا، وبيقول ان ما كانش في علاقه معاها، بالعكس هو كان ضدها، وبيفضل عاوزهم ما يتقربوش من جون علشان هيرجع ذكرياته. فشين بيقول ان هو الوحيد اللي خايف من رجوع ذكرياته من تاني، خصوصا ان جون انتحر بسببه، فبلاش يتصرف على كأنه خايف عليه قوي كده. فانا المدرب بيكون متضايق علشان شين لسه ما جاش، وجون وأون مش عارفه تتصرف ازاي. بس نسان بتقرر تهدي المدرب الايطالي ده شويه، وبتقرر تخليه تشغله وتخليه يعمل قهوه بنفسه شويه، وعايزه ان جون يروح ويدور على شين بسرعه. فهنا شين بيكون مع جيون وهي بتهتم بجرحه اصلا، وبيتكلموا على اللي حصل، وبيقول ان المكان ده اللي انقذ فيه اخوه وقت ما انتحر، وكان عاوز يمشي كل حاجه، وعشان كده قرر انه يخليه يشيل كل ذكرياته دي، وكان هو الوصي عليه وهي ما كانتش عارفه ده. وبتعرفوا ان كان بيصدقه ومش عايزاه يلوم نفسه علشان هو عمل كده بسبب اخوه، وده بيفرح شين وعايز انهم يشتغلوا سوا ويخلي جون كويس، وبلاش تشيل كل حاجه لوحدها، وبيتفقوا انهم يعملوا ده سوا. فجون بيروح لبونغ وبيعرفوا ان شين مشي علشان شاف ان في حاجه مضايقاه، وبيكون متضايق وبيستغرب لما بيعرف ان جون هي اللي جابت المترجم ده اصلا. فبنروح لكلام جون وشين عن الحب الاول والذكريات الوحشه، وبيقول ان ملوش علاقه بحب جون الاول اصلا، وهي اللي كانت بتقرب منه وبسيته غصب عنه، وبيفرح انها مش حبه الاول، وبيكون فرحان علشان هو اللي بيحبها اصلا، وهي بتستغرب منه كتير. فجون بيجي وبيتصدم انهم عرفوا يخلوا المدرب يتغاضى عن اللي حصل ده، وانه شخص كويس من جواه، وبيفرحه. وبيفضل شين يتجارن جون عليه، وبيتفق مع جيون انهم يتعاونوا وياكلوا سوا كمان مرتين في اليوم، وبيأثر فيها وبتشكره على انه بيهتم باخوه جون بالدرجه دي، وبيشجعها وبيمشي على طول. فبنيجي الوقت ما المدرب بيكون هيمشي خلاص، وبيودعوا بعض، وسام بتكون مبسوطه ان ده اول مال من عملها، وبترن على جيون اللي مشغوله اصلا، وبتقرر انها تفرح وهي مبسوطه كتير بده، بل بتركب مع جيون العربيه كمان، واللي بيتصدم انها ركبت معاه، وبتجبره على توصيلها اصلا. فجيون بتستغرب ان جون ما رنش عليها خالص، وبتقرر تبعت ليه، بس هي بتكون محتاره تبعت له ايه اصلا، وبتقرر في الاخر ما تبعتش اي حاجه، وده علشان هو بيكون بيفكر في مرستها برضه، وبيكون محتار يبعت لها ولا لا، وبيفضل يفكر هيبعت ايه وكل ده. وفجاه بيلاقي سان معاه وبيترعب منها كتير، وبيبعت الرساله غصب عنه، وبيعرفها في ان سان نايمه معاه، فتيجي تاخدها ومستغربه كتير اصلا. فانا بيكون مستغرب انها اللي بتطلع معاه فجاه، وبيشوف الصور ده وبيرتبك علشان جون بتديه لاي حد كده، وبتتكلم معاه وبتكون شايفه في انه لطيف علشان كان خايف عليها انها تروح لوحدها بالليل، وبيفضل يضحك اصلا، وبيسالها عن اللي جون بتحبه علشان وشه مش غريب عليها خالص. ولما بينكر بيقرر يمشيها على طول، وبتمشي لما بتروح لجيون اصلا، ومن هنا اول ما بتيجي بيمشي ومش بيعبرها طبعا عشان اتخانق مع شين. فبيروحوا البيت، وسام بتكون مبسوطه في انها بقت شغاله حاليا واخدت المال، وبتتكلم معاها انها لازم تتصرف بطريقه احسن، وبتكون جون متضايقه ان جون اتجاهلها على طول وبتشتم فيه علشان هو مش لطيف خالص زي ما سام مفكره، عشان بيعرف جون ان ما جاش عشان كان في ميعاد مع البنت اللي بيحبها، وبيعدي الموضوع عليه وبيتكلم معاه عن جيون وانه لسه بيحبها ولا لا. ولما بيجي يتكلم بيشوف ان الكلب كان نايم على السرير وبيتضايق،
فهنا جيون بتفضل تتكلم بشكل وحش ان جون وانها مستحملاه بالعافيه اصلا، بس اول ما بتنام هو بيكون بيحلم وقت ما قاعد فوقه، وبتكون شايف ان ده حلم وبتقرر انها تبوسه اصلا، وهو بيكون بيحلم بيها وبيتخيل الحلم وان الكلب هو اللي جنبه، وبيفوق وشين بيكون مستغرب من اللي عمله ده وبيقوم يجري على طول وهو متضايق من الكلب علشان ازاي يبوس كلب حتى هو نايم ومش عاوز يقرب منه خالص. فبنروح لجيون وهي رايحه اليوم عملها الاول وبتكون متحمسه كتير وبتفتكر كلام هان انها بلاش تتورط مع المرضى، وده في نفس وقت ما جون بيجيب ورد وهو رايح اصلا، فبيروح يتقابلوا وبتجادله كالعاده وعاوز يكتب كل المشاعر اللي بيحس بيها اصلا، وعلشان كده بيخلص وبيقرر يمشي هو والورد بتاعه، وبتشوف انها ما كتبتش حاجه وبيتضايق كتير. فانا بتروح لهان وبتوري له الملاحظات اللي شافتها على جون وبتكون بتكتب ليه حاسه بيه، وبتقرر انها تقول انها تبقى تكتب ده، وبيفضل قلقان عليها علشان بلاش تكون مشاعر تجاهه اصلا، وعشان كده بتتكلم بسرعه وبتنكر ده زي مغني الراب حرفيا. ولما سونغ بتيجي وهي شايله الكتب الكتيره دي بيروح جري ليها وبيهتم بيها على طول، وعلشان كده بتواجهه في انه بيميز وجايز يكون عنده مشاعر تجاه سونغ، وبرضه بيتكلم بسرعه زي مغني الراب، وكان قايل له قبل 10 سنين انه يكتب مذكرات ليه اصلا، وهي بتستغرب جدا من ده. فبنروح لجون وهو راح الشركه وبيتقابل مع عنغ اللي متضايق منه كتير وبيحاول يوقعه في الكلام انه جاي عشان الاستثمارات وانه يقف في وشه، وبيطلع قبله كمان. فبيروح باتجاه لهونغ وبيدخل جون الاول اصلا، وبالفعل بيروح عشان يتقابل مع الرئيس واللي بيكون بيتكلم مع الشخص اللي مش موجود اصلا غير كاميرا، وبيخليه يعمل كل حاجه، وبيطلع هو فرحان باللي حصل وبيتمنى له حظ كويس. وهونغ بيتصدم انه اخد الاستثمار بتاعه اصلا، وبيروح يواجه في ان شين لسه ما جددش عقده فمش ياخد اي حاجه، وعاوز يعرف ايه التغيير اللي حصل لجون خلته كده. فبنروح لشين وهو مع دوسون وماسكينه عشان الفحص الخاص بيه، وبيتقابل مع اصحابها وبتخليه يروح ويسجل، وبتفضل تتكلم مع زمايلها عن انجازات شين، بس بيحاول يجيبوا صورة جون انه فاشل، وعلشان كده بتيجي جيون وبتمسكها وبتبين في انها حب جون الاول اصلا، وبيفضلوا يتكلموا عليها واصحابها بيشوفوا ده اصلا، وفجأة شين بيجي وبيبان في انها حبيبته وبيحرج امه، وكمان هان بيتصدم كتير انها بتحب المرضى كده، فبتروح تلومه على اللي عمله وانه يوضح الكذبة ده قريب، وشايف نفسه مشهور اصلا وعاوزة تقوله باسمه، وبتكلموا على مذكرات جون العاطفية ولازم ان جون ما يلاقيش المذكرات دي الاول، وبيقرر يدور عليها على طول وبيرد عليها انهم ياكلوا سوا، بس جيون بتمشي عشان العمل وشين حابب ان يشوفها على طول كده. فبنروح لجيون اللي بتروح تعرف جون انها تاكل وبتروح له بس مش بتلاقيه اصلا، خصوصا ان جون كان بيحاول يوصل لكاميرات المراقبه بس رفضوا، وبيفضل يربط كل الاحداث ببعض وعاوز يعرف حقيقه الحاجه اللي شافها، وبيكون بيتخيل كل حاجه في الفندق ده اصلا، وفجاه بتاثر من الشجره دي اللي كانت موجوده من اول افتتاح الفندق، وفجاه ايده بتكون متاثره زي الاول ومش عارف ده حصل ازاي. فبيروح يشوف سجل نقل المرضى واللي بيكون مش لاقي اي حاجه اصلا، وبيبدا يجيب اسم شين واللي بيلاقي ان نقله في الحادث ولا يكون ده حصل في فندق، فبيروح على الجسر اللي انتحر منه اصلا وبيفتكر اللي حصل وان شين انقذ شخص من الغرق واللي بيكون هو، وعاوز يعرف اللي حصل في اليوم ده واللي الكل بيكذب عليه، وبيفضل يفكر وفجاه بيفتكر الحادث اللي حصل ومن الشخص اللي مسكه وكان عاوز يخليه ينتحر، وبيقرر يبحث في اللي حصل ده مع قسم الشرطه. وفجاه شين بيروح يجري يرن على جيون وبيعرفه ان جون بيدور في اللي حصل ومش بيرد عليه ولا بيرد عليه هو كمان علشان هو بيكون ماشي ومش همه اي حاجه، وشين بيروح جري وعاوز يلحقه على طول، فبيروح لقسم الشرطه المحقق المسؤول عن حادث اخوه ومش عاوز يعرفه اي حاجه، وده بحجه ان ده هيضره ويرجع الدكتور من تاني، والحال ان المحقق ده بيكون شاكك في اللي حصل وناوي يرجع كل حاجه من تاني، وشين بيسمع ده اصلا وبيقرر يروح يدور على مذكرات المشاعر وعاوز يلاقيها بسرعه، وبالفعل بيلاقيها وبيتصدم لما بيشوف اللي فيها، وبيروح يراسل جيون في ان كل حاجه بقت كويسه خلاص وبيطمنها، وده وسط ما بتكون مع جون واون وبتشوف انهم مختلفين في كل حاجه وبيخلصوا وبيمشوا على طول. فسام بتروح تعوض هيون عن المال اللي خدته وبتهتم بيه، في حين ان جون بيكون بيرتب غرفه جيون ومش عايزاه يعمل ده وهي تهتم بنفسها، وفي وسط بتكون بترتب بتقع بس بيلحقها على طول وهو متضايق وبيرميها وبيمشي. فدو بيكون بيطمن صن ان شين مش اول مره يروح للقريه الاولمبيه وعاوز انهم ما يروحوش، بس هي بتكون مصره انهم يروحوا معاه اصلا، وبالفعل بيروحوا لجون واللي بيعرف جيون وعشان كده بتروح تخلع على طول، وهم بيدخلوا وبيفضل مش عاوزهم يكونوا موجودين اصلا، وبيحاول يخبي جيون اللي مستخبيه في النافذه، وبتتكلم عن جيون حبه الاول وعايزه تقابلها اصلا، وبتفضل مستخبيه خصوصا لما بيقول ان مفيش حاجه هتحصل بينهم، ومش بيحاول يخلوهم تشوف اي حاجه اصلا، وهي هنا بتروح وبتجري في حين انهم بيحاولوا يفتحوا المياه السخنه دي واللي بتيجي على جون وبيقلقوا عليه، ولما بيدخل بيشوف جون قدامه
وعلشان كده بيروح الحمام التاني على طول. ومن هنا هي بتروح تجري بالربات على طول وهي حزينه. فشين بيتقابل مع اون وبيكونوا مش طايقين بعض اصلا، وهي بتتضايق ان جون متطابق مع جيون. فشين بيروح ليها وهي قاعده ومتبهدله وخصوصا برجليها وبيقرر يساعدها. وفجاه جون بيجي وبيعاملها وحش وبتقرر تلبس الحذاء اللي جون جابه ليها، وده بيزعل شين طبعا، وخصوصا لما جون بيشيلها وبيمشوا سوا وبيتاثر كتير وبيودعوا بعض. فبنروح لهونغ اللي بيرضى عشان تجديد التعاقد وبيحاول يغريه، بس شين بيقطعه وبيكون رافضه وعاوز يوقع العقد مع اخوه وبيمشي على طول. بس هنا بيشوف صوره وقت ما كان بيتخانق معاه وبيقرر يروح ورا جري اصلا وهو متضايق جدا، وبيفضل يهرب من هونغ اللي بيجري وراه على طول وعاوز يدخل، بس بيمسكه وجون بيشوف ده وبيتكلم عنه يبتزه بالصور اللي معاه وبيعرفه بحقيقه حادث اخوه. وشين رافض ده اصلا وبيعرفه ان اخوه يعرف عن اللي وقع في النهر، وجون بتحاول توقفه وبيتصدم وبيتاثر، بس هونغ بيوريله الصور اللي معاه. ولما جون بيطلع بيتاثر وبيتعب، وهونغ بيهدده بالصور دي وانه عرف دلوقتي اللي بيتستر على حادث اخوه. وجون هو بيفتكر وقت الخناق اللي حصل بينهم وانه ما كانش انتحار اصلا، وتعرفوا انهم مخبيين ده لمصلحته ولازم يروحوا المشفى عند هان. وبالفعل بيروحوا وبيعملوا له اشعه لدماغه، وبالفعل بيشوفوا ده وبيكون تعبان. وجيون حزينه كتير وبتجيب كل اللوم عليها طبعا عشان كانت النيه انها تحرره من كل الحاجات اللي بيعاني منها دي. وهان بيتكلم معاه وتيو بيكون ضدهم وبيتصنت عليهم وعاوز يعرف ايه هي الاثار الجانبيه. فنروح لشين اللي بيكون منعزل ومش بيرد على جيون اصلا، وبيفتكر تهديد هونغ ليه انه معاه صور وقت ما كان بيتخانق مع اخوه على النهر، وبينكر انه مش هو اللي عمل له كده وبيهدده علشان هو كذب وعاوز يحقق اللي بيطلبه منه على طول. وشين بيكون مذهول من اللي بيحصل ده وبيضحك وبيقرر يشرب اكتر وسط استغراب الناس منه. فبنروح لجيون اللي بتكون خايفه على جون، واللي بيفوق بيكون عاوز يعرف هي خايفه عليه كده ليه ولا يكون هيموت يعني، وبيسال عشان هي وشين عارفين حاجه ولا لا. فبتنكر وفجاه شين بيرن عليها وبيكون شرب، وعشان كده بتقرر انهم يروحوا ليه وهي حزينه وجون تعبان كده اصلا. فبيكون مريح في العربيه بسبب تعبه وبينام، وهي بتروح عشان تجيب شين وبتروح مش بتلاقيه في المقهى وعايزه تعرف اللي حصل، واللي بيكون بيتضرب وبيضحك من الضرب اللي بيحصل له ده، وهي بتكون مش عارفه تعمل ايه اصلا وبتكون خايفه. وده بيفكرها وقت ما شافت ابوها وهو بيموت وبتحاول تطمن نفسها اصلا. وفجاه جون بيجي وبيحدف عليها مكرات وبيروح يتغلب عليهم وبيضربهم على طول وبينقذ شين، وهي هنا بتتدخل وجون بيروح يكمل ضرب فيهم اصلا، وبتكون عايزاه يهدى بدل ما يتعب وبيروح يحميها بدل ما تتضرب، وعشان كده بتروح تفكر فيه اصلا. والاشخاص دول بيمشوا وشين بيكون لسه سكران زي ما هو، وبتكون مش عارفه تعمل ايه معاهم بما انه واخد المهدئ نيمه، والتاني بيكون سكران ومش عارفه تعمل ايه مع الاخوات دول. وبالفعل بتاخدهم وبتكون شايلاهم وهي تعبانه بشكل كبير ومش قادره تستحمل ده خالص، وبتروح ترميهم على السرير عشان يناموا وهي تعبانه كتير. ومن هنا بتروح ترتاح شويه وبتكرر معالجه شين وهو لسه سكران، وده بسبب الضرب اللي حصل له ده. وجون بيفوق بيشوف انها بتعالجه وبيكون متضايق وهي بتتكلم بيعمل نفسه لسه نايم، وبتقرر تروح تهتم بيه بما انه مجروح وبتركز فيه وهو نايم كمان، وبتكون مش قادره تتخطى الشعور ده، ومن الواضح انها حبيته او بقت بتحن لجون ومش عارفه ايه اللي حصل لها، وبتطلع بتحاول تفسر اللي حصل. فبيعدي اليوم مع فوقان جون عن طريق جيون وشين وبيكون مستغرب، بس فجاه بيقوم على طول، وخصوصا لما بيلاقي كلب نايم معاه برضه وبيكون بيجري عشان مش بيطيق اي حاجه من الكلاب، وبيشوفوا ان داس الحمام الكلب وبيقوم يجري علشان هو مش طايق اللي حصل له ده اصلا ولا طايق الريحه كمان. فبتروح تتكلم مع شين عن الاحساس اللي جون بيحسه لما بيحاول يفتكر اي حاجه وبيكون متاثر كده، ولما بيطلع بيبطلوا يقولوا اي حاجه، وبيعرفوا انه عارف يلاقي مذكرات اللي لقاها عند جون وبيكون عارف انهم مخبيين عنه حاجه. فبيشوف الاخبار عن تجديد تعاقد شين مع هونغ وبيكون مش بيبين اللي حصل خالص. ومن هنا جون بيروح للبنت دي اللي متنكره في زي دميه وهي بتكون مش طايقاها اصلا، واللي بتكون اون وحرفيا بتكون مش حابه ده خالص عشان هي لسه مش طفله زي ما عاملين ليها. وبيقرر يروح يتكلم مع المخرج عن اللي بيحصل وبيهدده في ان اللي حصل ده هيخرق القواعد اللي بينهم، وعشان كده اون بتروح تهرب بالزي الغريب اللي لابساه ده. فنروح لمقابله هونغ مع جون واللي بيكون بيسخر منه علشان اخوه اتخلى عنه ووقع معاه بدل من اخوه، وبيكون بيضايقه كتير اصلا. وبيروحوا بيكون الشخص الممول بيتعاقد مع هونغ بشكل احسن علشان يعرف يقنع شين بالانضمام ليه، والمعامله اتغيرت حرفيا. فبنروح لسان
اللي بتكون بتتكلم على العمل، وفجأة يوم بتيجي وبتكون خايفة منها جدا وبتتعامل معاها بحذر بما انها بقت بتعملها زي امها، وبتسألها عن قارة الرياضيين هيكونوا فين. فبنروح لبانغ اللي بيحاول يتجنب شين عشان الخناقة اللي حصل بينهم، وبيتأسف لها اللي حصل وقتها، وجيون بتشوف كلامهم سوا وان اون هربت علشان ما كانتش عايزة تتصور وبتقرر تمشي، وهو بيروح وراها على طول. ولما بيشوف المترجم بيحاول يتأسف ليه واللي سيترجم له سام بتيجي، وبيكون المدرب مبسوط معاها اصلا وبيخليه يتدرب علشان يبقى زي اون. وطبعا شين مستغرب ان سان هي بقت المترجمة بتاعة المنتخب ومش عارف الناس دي تعرف جيون، وبتعرفوا انهم عايشين سوا اصلا وهي اللي جابت لها الوظيفة دي. وبكده يقابل جون وعاوز يعرف اللي حصل، وعشان كده بياخدها وعايز انها تمشي من معاه بما انها في منطقته، وبيفضل يتجادل معاه عشان المدير التنفيذي هو اخوه ومش عارف ايه علاقته بيها اصلا، وبتقرر تتدخل في حياته وبتتكلم معاه بالايطالي كتير، وبيقرر انه يساعدها انها تلاقي الراجل اللي بتدور عليه، وعشان كده بيعصبها وبتضربه وبتمشي على طول. فبنروح لجيون اللي بتروح لمكان اون عشان هي حزينه واللي بتكون في المدرسه، وبتستغرب انها عرفت توصل لها، وبتكون جت عشان وحشتها ايام الدراسه. وجيون بتحاول تخليها تحس بالمهام اللي بتعملها، وبتشوف اللي حصل وان الكل كان بيقلل منها وقت ممارستها للتنس، بس لما بقت كويسه الكل شايف انها غريبه وعايزين انها تكون كويسه طول الوقت، ومحدش عارف عنها اللي بتمر بيه ولا اللي بتحس بيه حتى. وعلشان كده جيون بتجيب ليها كيس الكمامه ده واللي هتعمله بيه، واللي عاوزاها تاخد كلام من الناس الوحشين وترميه وتتخلص منه حتى لو كان مستمر، وبتعرف انها ازاي تشجع نفسها. ولما بتعمل ده بتشوف ان جيون ما عندهاش حبيب، وبتفكر في انها عايزه ترتبط، وبتفضل تتكلم على اللي تعمله وبتستمر في ده للدرجه اللي بتستغرب منها، وبتروح تجري وبتمشي على طول. فبنروح لجون وهو قاعد ومش عارف ازاي اتاخر كده، ولما اونغ بيطلع بيكون مبسوط كتير وبيرفض ان يتناقش معاه في عقد اعلان اللاعبه تشيسي اون، وبيكون بيتجاهله جدا. فبنروح لاون اللي بتوافق على التصوير اللي حصل اصلا، واللي بتكون جون فرحانه كتير بده، وجون بيجي وبيكون مش مصدق انها وافقت على اللي حصل، ولما بيكون مش عايزه تجبر نفسها على ده بتوقفه، وبتقرر انها تتخلى عن كل التعليقات السلبيه دي اساسا، وان جونيور ساعدتها ازاي تثق في نفسها من جديد، وبتقول اللي حصل وبتبين ده قدامه، وبيروح هو مستغرب ان جيون عملت كده، وبيقرر يراسلها وهي قاعده تلعب مع الكلب، وبتقرر ترد عليه وبتعمل نفسها في انها نايمه، وعشان كده بيدعي على الطعام وبتحاول تتقل عليه. ولما بيكون يرجع في كلامه بتقرر توافق وانهم يتقابلوا بعد نص ساعه، وبتقوم تحضر نفسها على طول، وبالفعل بتروح تركب تاكسي علشان تروح له هناك على طول. وده وسط ما جون بيكون رايح لهناك اصلا، وده هو فرحان، بس فجاه شين بيرن عليها وعاوز انهم يتقابلوا بما انه وحيد، وبيكون عاوزها علشان يدام ذكريات اخوه. فهنا جون بيكون مبسوط بالمكان ومستعد ان جون تيجي، وبيكون مبسوط كتير ومتوتر، بس هنا شين بيكون بيحاول يربط كل حاجه ببعضها، وان جون ممكن ترجع ذكرياته بما ان سان حبه الاول ظهرت قدامه، وعاوز يعرف جون بده ويخليها تقنع سان انها ما تجيش، وهي بتكون رايحه هناك اصلا. فجون بيكون مستني جيون وبيفكر في النية اللي وصلت، بس سان بتيجي وبتقرر انها تاكل بالفعل وبتعجب جدا بالطعام. وفجاه جون بتبعت ليه انها مش هتيجي النهارده، وعشان كده بيقرر يمشي، بس بتجبره انه يفضل قاعد يسمع ليها اللي بتقوله ده، وبيشربوا وبياكلوا سوا، وبيكون عاوز يسمع اللي جون قالته عنه. فبنروح لجيون اللي بتكون رايحه لشين وقاعد في المطعم اللي اجره بالكامل كده وبتغزل فيها اصلا، وبتيجي وعايزه مذكرته وخلاص. فبيروح يقول حاجات عن الحب ليها وانه بيحبها، بس هي بتكون عايزه مذكرته وخلاص وبيخليها تستمتع احسن. فبنروح لسان اللي جون بيكون ماشي من عندها، وبتتكلم عن ان جيون حبه الاول وانه زيها كده عشان بتدور على شخص برضه وعاوزها تجرب احساسها هيكون ايه وقتها. فبيعرفها بكل حاجه حصلت بينهم وان مفيش فرق من 15 سنه اصلا، وحتى لو ما كانتش بتحبه بيبان عليه انه بيحبها، وهي بتكون عايزه النوع ده اصلا وبتهزر معاه. وبتعرف ان جيون بتقلق عليه جدا وبتمشي، وجون بيفرح وسان عايزاه يوصلها. فبنروح لشين اللي بيتكلم مع جيون عن سان اللي عاوزاه يهتم بيها وناوي يخليها ما تشتغلش اصلا، وبيتكلم معاها اللي جون بيحبه واللي بتفضل تتكلم عليه، وبتتجاهل اللي شين بيحبه، وبيسالها لو كانت بتحبه ولا لا، فبتنكر وبتجيب ده في العمل، وبيكون مرتاح انها مش بتحبه، فبتمشي لوحدها وهي حزينه. وبتقرر تروح بعد وصول جون وبترتاح لما بتروح، وبتقرر تشرب معاه وبيشربوا من كنز واحده وبيرتبكوا، فبيناموا في وش بعض. ولما بتفوق بترتبك وبتلاقي في انه وسيم وهو نايم، وشايفه في ان قلبها كان بيدق كان بسببه، وبتلمسه بس فجاه بيفوق وعشان كده بتضربه وبتفوقه على طول. فبيروح يتسحبوا للمدرسه دي وهي خايفه طول ما هي ماشيه معاه كده. فبيروح الفصل عشان يغيروا مكان اون علشان يزودوا ثقتها في نفسها، وبيفضلوا يرسموا وبيعملوا ده سوا، وهي بتبص له وبتركز فيه جدا، ومن الواضح انها وقعت في حبه اصلا. فبيمشوا
وبتكون شايفة في ان ده خطأ علشان هي مش حبه الاول وعايزة تكتشف مشاعرها تجاهه، وبتقرر تروح تحضنه على طول. وبيستغرب كتير اصلا وبيبصوا لبعض كتير علشان قلبها دق ليه وانها ازاي تكون معجبة بيه اصلا وبيستغربوا. فبتمثل انه بلاش كان يجري بما انه لسه مبقاش كويس بشكل كامل، وبتقول ان هما الاتنين طبيعيين وبتمشي. فبيعدي الوقت وبيروح يودي الكلب دار الرعاية وبيكون بيأكد عليها في كل حاجة للدرجة اللي بيضايقها اصلا، وبتقرر انها تاخده منه كده وبينكر ان هو مش ابوه وبيسيبه وبيمشي علشان هو مش عايز يعمل ده وصعبان عليه. فنروح لمعسكر التدريب الوطني مع المدرب وسن اللي بتترجم كل حاجة، وبيكون شين سامع كل حاجة اصلا. وشين بيتعصب كتير لما بنغ بيقول انه عارف سان، وفجأة بتيجي وهي فرحانة وده بيعصب المدرب جدا علشان عاوزهم يكونوا ملتزمين كتير. وسان بتفضل تعبر عن كل حاجة حرفيا وبيعرفوا من الميعاد اللي يحضروا فيه كمان. فجيون بتروح وبتحاول تتخفى علشان جون ما يشوفهاش، بس الحن بيشوفها على طول وبيكون مستغرب منها وانها بتعمل كده ليه. وفجأة بتيجي وتتكلم معاه وعشان كده بتروح وبتهرب وبتفضل متابعاه وشايفة في انه وسيم جدا وبتحاول تسيطر على نفسها ومش عارفة هي كده ليه بما انها اول مرة ترتبط بحد. وفجأة سام بتيجي وبتكون سامعاها اصلا، ومن هنا بتكون موجودة برضه وبتعرفها انها تساعدها انها ترتبط، وبتتكلم على ان كل راضيين وسيمين. بتكون عايزاها تكون موجودة في يوم الاعلان عشان تكون معاه وجنبها دايما، بس جون بتكون مش عايزة عشان عندها حاجات كتيرة. ولما بتزعل منها بتروح تبرر اللي حصل اساسا، وهنا جون بيجي بتروح له جري على طول، وعشان كده جون بتستخبى منه وبتفضل تتكلم انها مش عايزاه يكون موجود. وشين بيجي وبيفاجئها كتير وبتقرر تمشي، وهو بيشوف ان سان بقت مقربة من جون كده ومش عايزة تكون موجودة اصلا. فسان بتكون مع جون وبتفضل تشجعها وعايزاه تكون موجودة، ولما بيجي لها فم من امها بتقرر تمشي على طول. وكمان بتزعل من جون انه بيهمشها كده على طول وبتمشي. فبنروح لكلام سان وهي مع شين وبتكون فرحانة، بس يوم بتكون بترن عليها علشان مساعدة بيكون عندها وبيسألها عنها وهي مش فاهم حاجة، وبتخلي هيون يعرفوا العنوان وبيقرر ياخده وبيروح لها على طول. ويوم مش عارفة هي فين واللي بتهرب من اهلها كده. فسان بتخلص كلام مع امها وشين بيكون مش عارف هي بتتصرف كده ليه ومش عايزة تكون مقربة منه كده حتى في ساعات العمل عشان كده تكون موجودة معاه لمدة 24 ساعة. وبتكون مش قادرة تتخيل ان ده يحصل، خصوصا انها كل لما تشوفه بتكون عايزة تضربه. وبتقرر تروح وعايزاه يروح ويهتم بالتدريب بتاعه علشان يخلص منها بسرعة وبتمشي، وبتكون مسببة ازعاج كبير لشين اساسا. فبنيجي لجيون اللي بتكون طالعة الباص وبنغي بيمنعها وبتيجي تقع جون بيلحقها على طول، وعشان كده بترتبك اكتر. وشين وجون بيتخانقوا على مين اللي يوصل جيون اساسا ومش عارفة تختار مين. وفي الاخر بتقرر انها تختار تركب مع شين وبتصدم جون بشكل كبير. وفجأة سام بتيجي وبتكون عايزة تروح معاها وشين بيكون مش طايقها انها تركب معاها حتى، وعشان كده بتقرر انها تركب مع جون وبيحاول يبانوا انهم كويسين مع بعض علشان بفضل اللي حصل بينهم امبارح عرف ينام كويس جدا. وده بيصدم شين ومش عايز ان سان تتقرب من جون خالص. فجيون بتمشي مع سان وعايزة تعرف ايه اللي حصل، بس فجأة بتمشي علشان تروح تكلم امها يون احسن. فجون بيكون ماشي مع شين وبيفتكر وقت حضن جون ليه وانه وقتها حب ده جدا وبيكون بيفكر وسرحان حرفيا. وشين بيفضل يسأل فيه عن اللي حصل بينه وبين سان بس بينكر اي حاجة وبيمشوا. فبنروح لسان اللي بتكون مع دو هونغ وهي متعصبة كعادتها وبتجهز الطعام لشين اصلا، وهونغ مش عايزاهم يكونوا هناك وعشان كده بتتعصب عليه ومش عارفة انه ازاي جدد التعاقد من غير الرجوع ليها كده، وبيكون بيحاول يساعدها بس مش بيعرف كالعادة. فبنروح ليون اللي بتكلم سان وبتعرف ان اهلها بيدوروا عليها وبعتوا رجالة، وبتتصدم انها عرفتهم مكانها اصلا وبتقرر تروح وتهرب على طول. وبالفعل الكل بيتجمع والرجالة بيحضروا وعشان كده بتروح تخليهم يمشوا على طول بالعافية، وهي اللي بتقرر تقود العربية وبتخليهم هما التلاتة مع بعض وبتروح بتجري على طول. وجون بيحضن في جيون وده علشان ما تتأذاش طبعا، وكل ده وسام بتحاول الهروب من الاشخاص دول وبتبهدلهم حرفيا وبتطمن عليهم وبتقرر تقود وتهرب على طول. فبتمثل انها عملت كده عشان ما تأخروش، وجون وشين بيزعقوا فيها اصلا بسبب اللي عملته وبيبان فيهم انهم في خلاف دايما. بس في المقابل جيون بتكون بتركز في جون بما انه حضنها على طول وبتعرفه في انها حاسه بصداع وعايزه ترتاح شويه وتنام، وبتمثل انها تنام علشان
علشان ما تفضلش تبصله وتتقرب منه قوي كده. فسان بتتكلم انها نزلت من ايطاليا لكوريا بدون موافقه اهلها علشان بتدور على شخص من زمان، وشين بيوقفها من انها تقول اي حاجه. فبنروح لهان اللي بيكون واقف وبيفكر في سونغ وانها معجبه بيه ولا لا زي ما هو مفكر، وبيقرر يبعت لها الورده دي وبيبعتها للكل حرفيا. ويون وسون شايفين في انها ممله، بس سونغ شايفه في انه كلام شاعري، واللي لما بيرد لهم الطعام المختلف بيشوف ان الكل مختلف معاه ما عدا سونغ اللي شايف ان دي اشاره بما انها متفقه معاه في كل حاجه كده. وبالفعل بيروحوا المطعم وبياكلوا وبيحاسبوا على طول، وبيقرر ياكل وياخد الحلوى اللي سونغ بتحبها وهو بيحاسب اصلا. ولما بيلاقيها بيكونوا فرحانين كتير، فصحابه بيتكلموا معاها انها وهان زي الازواج، وعشان كده بتتضايق. وهو بيسمع انها بتقول عليه راجل عجوز وزي ابوها، وبتمشي وهي متضايقه وهما بيمشوا وراها. وده بيصدم هان عشان كان مفكر في انها حبيته، اتاريها بتفكر فيه زي الاب. فبنروح لوصول سان وجون وجيون وشان، واللي بيروح يعطي لهم مال يشتروا كل اللي هم عايزينه، وبيسيب سان وبيروح يتخانق معاها اصلا وعايزها ما تبينش انهم مرتبطوا قبل كده عشان هي بتكرهه جدا، وبيروح يستفزوا في بعض هما الاثنين. فشان بيروح يجيب 3 حاجات وبيرن على الواد سان وبيعرف ان بنته معاه ومش مرتبط بيها، وبيعرفه بمكانها وعايزه تمشي من معاهم اصلا. فهنا جون بتكون بتجيب الجيل اللي بتحبه وكمان اللي بيحبه جون، وبتكون مبسوطه كتير، في حين ان جون بيروح يفكر فيها وانها حاسه بدوار، والدكتور بيفكر في ان في حمل حصل بينهم وعشان كده بينكر وبيقرر ياخد علاج للدوخه وخلاص وبيمشي. فشين بيروح لجون وعاوزهم يمشوا اصلا، بس جون بيكون بيشتري وجبات، وعشان كده شين بيروح بيفكر في ان جيون هي اللي نايمه معاه وان جون ماشي مع سان، وبيقرر يسيبهم وبيمشي على طول ومش عارفين يتصرفوا ازاي بما انه عارفوا انهم اصلا في العربيه. فبتقرر ترن عليه وبيتصدم ان سان هي اللي معاه، وهي هنا بتفوق وبيزعق فيها، وبيعرف جون بالمكان اللي راح لهناك واللي بيكون منتجع الغابه. فهنا سان بتروح تمسك فيه عشان ازاي يبلغ عنها ويتدخل في حياتها كده، وبتروح تمسك شعره وبيهددوا بعض في انه مش هيقطع الصور، بس بيخلف بوعده معاها وعشان كده بتروح تتضايق وبتقرر انها تعجنوا ببعضه. فهنا جون بتكون مش قادره تمشي اصلا، وخصوصا وهي مع جون، وبتكون مش عارفه تمشي في الغابه دي، وبيحاول يستخدم العلاج اللي معاه بس بيكون مش نافع خالص، وهي بتكون مش عايزه ترتاح شويه وتروح بسرعه عشان خاطر شين. فبيوقفها وعايز يعرف هي بتتصرف بغرابه كده ليه، ولا يكون ده بسبب الحضن اللي حصل بينهم امبارح. فبتنكر وبتعرف انها بقت حساسه، وبتنكر انها ممكن تدخل في علاقه معاه اصلا. فبيوصلوا لمكان استراحه كده وهم تعبانين، وبتكون محتاره تديله الحلوى اللي بيحبها ولا لا، بس هنا بيروح عشان يعالج جرح رجليها، ولما بتكون رافضه بيرضى لها في انه يديها هديه واللي بيكون طعام، وبالفعل بتوافق انه يعمل ده ليها اصلا، وبتكون بتتصرف زي الاطفال اصلا وبتبكي، وبيستغرب انها بتعمل زي الاطفال فعلا، وبيبصوا لبعض وبيكون فرحان انه شافها بوضوح كده. فشين بيروح يحاول يصلح الصور ده وبيعمل ده، وبيشوف ان سان اكيد متضايقه وهي ماشيه ومش عارفه هي فين اصلا، وبتشوف ان في تعابين موجوده في الغابه، وبتكون ماشيه وهي خايفه جدا، وشين بيكون بيدور عليها في الغابه ومش عارف هي راحت فين وسابته كده، في حين انها بتكون ماشيه وخايفه جدا، وفجاه هو بيلاقيها وبتعرف انها كانت هتتعض من اناكوندا، وبيكون شايف ان التعابين هي اللي تهرب منها اصلا، وشايف انه مش هيكون مفيد ليها، وعشان كده بيمثل انه عاوز يروح الحمام، وبيديها حلوى ومال كمان يكون معاها احتياطي، ومن الواضح انه عاوز يسيبها ويهرب اصلا، وبيعمل ده وبيقرر يرن على اهلها وبيعرفهم مكانها، وبيكون مبسوط جدا، وفجاه بيصرخ وبيعرفها انه حاسس ان تعبان عضه، وبتكلم الطوارئ وبيكون حزين عشان هيموت خلاص، وبيمثل انه خلاص بيودع، وبيكون عاوزها تسامحه علشان اتصل باهلها وعرفهم مكانها، ولما بيكون هيقع في الكلام بتروح تشوف اللي حصل وبتقرر تساعده، واللي بنعرف في الاخر ان ده قرصة نحله مش تعبان، اما سانة اتصرفت صح وساعدته. ومن هنا جون وجون بيوصلوا وبيجوا ماشيين بيكون مفيش بنزين وبيتصدموا، فبنغ بيكون مستنيهم اصلا رغم ان ما عادش فيه غير نص ساعه، والحال انهم مش عارفين يعملوا ايه، وفجاه بتيجي وبتكون هي المنقذه لهم فعلا، فبيكونوا ماشيين والمدرب مش طايقهم لما بيوصلوا بس بيفرحوا. فجون بتشوف اهتمام جون بالرياضه وانه عاوز يكون فيها بس بيمشي، وبيروح معاه المكان الجسر ده، وده المكان اللي اتقابلوا وانقذته فيه واللي بدأ ذكرياتهم فيه، وعاوز يبين مشاعره ليها وهي بتحزن، وبتكون ملاش الحق في ده اصلا، وشايف انها بتكذب وعاوزه تقول الحقيقه علشان حتى لو خدعته بلاش تكذب على نفسها، وبيلمسها وبيركزوا ببعض، وبيقرر هنا في انه يبوسها، والجزء بيخلص علينا. فيا ترى اللي يحصل بين جون وجيون ده نعرفه الجزء الجاي، تابعونا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.